بتبدأ حكايتنا مع ميكامي، راجل عادي في منتصف الثلاثينات عايش حياة روتينية مملة ما فيهاش أي إثارة. وفي يوم من الأيام بيطلع يقابل صاحبه في الشغل تامورا، لكن فجأة بيتعرض للطعن وهو بيحاول ينقذه. في اللحظة دي بيقع على الأرض وبيبدأ ينزف بشدة، وفجأة بيسمع صوت غامض بيسجل آخر كلماته وبيحولها لمهارات خاصة زي ألعاب الفيديو بالظبط. وبيفضل ميكامي على الوضع ده لحد ما بيفقد وعيه وبيموت. لكن المفاجأة انه بيفوق على حاجة غريبة وبيكتشف انه ما ماتش لكنه انتقل لعالم تاني. لكن بسرعة بيحس ان في حاجة غلط، مش قادر يتحرك عادي ومش حاسس بجسمه. وبعد شوية بيكتشف انه اتولد من جديد بس على هيئة سلايم. في الاول بيتضايق لانه بقى سلايم بعد ما كان بني ادم وسيم، لكن ما بيلاقيش حل قدامه غير انه يتقبل الوضع الجديد وبيبدأ يتعود على شكل الجديد. وبيتجول داخل الكهف الكبير اللي لقى نفسه فيه. ومع مرور الوقت بيكتشف انه بيقدر ياكل النباتات وكمان مش محتاج ينام او ياكل عشان يفضل عايش، لكنه بياكل النباتات لمجرد انه مش لاقي حاجة تانية يعملها. وبيبدأ يسأل نفسه الاكل اللي بيبلعه ده بيروح فين، خصوصا انه ما عندوش معدة. وفجأة بيجيله رد من نظام آلي جواه بيقوله ان الاكل بيتخزن في مهارته الفريدة المفترس. وقتها ميكامي بيتذكر الصوت ده كان سمعه لما كان بيموت في العالم الحقيقي، فبيسأل النظام انت مين بالظبط، فبيرد عليه النظام انه اتكون جواه بسبب مهارة خاصة. فبيبدأ ميكامي يستوعب اللي بيحصل وبيسأل النظام عن مهارة المفترس، فبيشرح له النظام انها بتخليه يهضم اي حاجة وياخد منها قدراتها وكمان يقدر يحللها ويستخدمها زي ما هو عايز. فبيلاقي ميكامي ان الموضوع معقد شوية، لكنه بيعرف ان المهارة دي قوية جدا. وبيستغرب ازاي سلايم ضعيف زيه عنده قدرة مذهلة زي دي، لكن في النهاية بيقرر يستخدمها لصالحه بما انها بقت جزء منه. وبيبدأ يجرب المهارة على النباتات اللي اكلها وفعلا بيقدر يحللها. وبيكتشف ان الاعشاب اللي اكلها اسمها اعشاب الهيبوكتي، ودي نباتات نادرة جدا مليانة طاقة سحرية وبتستخدم في صناعة الجرعات السحرية والمراهم الطبية. وقتها بياخد قرار انه يحول كل النباتات اللي كلها لجرعات سحرية ويخزنها جواها عشان يستخدمها لو احتاجها بعدين. وبما انه ما عندوش حاجة تانية يعملها بيبدأ يصنع كميات ضخمة من الجرعات. بس بعد كده بيسيطر عليه الفضول انه يجرب استخدام المهارة على عناصر جديدة، فبيسأل النظام عن الصخور اللامعة اللي في الكهف وهل ليها قيمة هي كمان ولا لا. فبيرد عليه النظام ان الحجر ده اسمه معدن الحجر السحري، وهو معدن مليان بالطاقة السحرية وعشان كده قيمته عالية جدا. فبيتحمس ميكامي في اللحظة دي وبيقرر يلتهم الحجارة دي كمان وبيحللها. وبيبدأ في التهام جميع النباتات والأحجار السحرية اللي في الكهف. وبيفضل الحماس واخده لغاية ما بيقع في أسفل البحيرة وبيخاف في البداية لحسن يغرق ويموت، لأن السلايم مش بيطفو على الماء فأكيد هيتخنق ويموت. بس بيفتكر بعدها إنه ما عادش إنسان وإنه ما بيتنفسش أصلا. وبيفضل يفكر في حل عشان يقدر يطلع من المية لغاية ما بيستغل مهارة دفع ضغط الماء وبيجري بسرعة كبيرة على الماء وبينجح في الخروج من البحيرة. فبيلاقي نفسه بعد كده قدام حاجز سحري، وفي اللحظة دي بينده عليه صوت غامض تاني وبيسأله لو سمعه أو لا. فبيبص ميكامي في كل مكان حواليه بس ما بيلاقيش حاجة، فبيتجاهل الصوت بس بيزعق له الصوت وبيقول له أنا عارف إنك سامعني، رد عليا بسرعة. فبيتخانق ميكامي مع الصوت ده في الأول لأنه مش شايفه ولا عارف يتواصل معاه بما إنه في هيئة السلايم. فبيتعصب صاحب الصوت وبنعرف إنه تنين عملاق مخيف وبيزقر بقوة لدرجة إن الكهف بيهتز. فبيترعب ميكامي جدا وبيقول له التنين أنا كنت عاوز أبقى لطيف معاك بما إني أول مرة أشوف زائر في المكان ده من زمان، بس أنت شكلك وقح وعايز تموت. فبيخاف ميكامي جدا وبيعتذر على طول وبيقول له إنه ما كانش يعرف إنه بيقدر يسمع الأفكار، وبيفهمه إنه مجرد سلايم ما عندوش لا عينين ولا فم. فبيضحك التنين بشدة وبيقول له أنت عجبتني يا ولد بسبب جرأتك دي، وبيقرر يمنحه عينين عشان يشوف بيها. فبيندهش ميكامي وبيتحمس جدا، بس طبعا بيحط التنين شروطه. فبيسأله ميكامي عن طبيعة الشروط دي قبل ما يوافق عليها، فبيطمنه التنين انها شروط بسيطة جدا، وهي انه ما يخافش منه لما يقدر يشوفه ويجيله كل فترة عشان يتكلم معاه شوية، وهي دي كل الشروط. فبيستغرب ميكامي الشروط بس بيوافق لانها حاجات بسيطة ومش هتضره في حاجة. وبيفهمه التنين انه تم ختمه في الحاجز السحري ده من اكتر من 300 سنة، ومن ساعتها وهو محبوس هنا وبيشعر بالملل بما انه ما بيقابلش حد ولا بيعمل اي حاجة. وبيسأل التنين ميكامي لو بيعرف يستخدم مهارة حس السحر، فبيرد عليه انه للاسف ما بيعرفش يستخدمها. فبيقول له التنين انه لو قدر يستخدم المهارة دي هيقدر يحس بوجود الجزيئات السحرية وبكده هيقدر يشوف عادي. فبيقرر ميكامي يجرب استخدام المهارة وبيحاول بكل طاقته الممكنة وبتبدأ الفكرة تنجح. فبيكتسب ميكامي مهارة حس السحر وبيسأل النظام ميكامي لو حابب يستخدم المهارة، فبيوافق على طول. وفي اللحظة دي بيكتسب ميكامي حاسة البصر وبيبقى سعيد جدا لانه قدر يشوف الحياة من حوالي تاني، وبيجري يشوف شكله في المية فبيتأكد تماما انه سلايم فعلا. وبينده عليه التنين بعد كده، فبيروح ميكامي عشان يشكره وبيبص
فبيبص عليه فبينصدم انه تنين ضخم وقوي جدا، وبيعرفه التنين بعد كده بنفسه وبيقول له انا تنين العاصفة فيريدورا، واحد من التنانين الحقيقيين الوحيدين الاربعة الموجودين في العالم. وبيفكر التنين ميكامي بوعده، وهو انه هيجيله دايما عشان يتكلم معاه شوية كل يوم. فبيطمنه ميكامي انه اكيد هيلتزم بالوعد وانه مش خايف منه خالص، وبيكون عاوز يخلع منه على طول بسبب رعبه. بس بيوقفه التنين وبيقول له انت فيك حاجة غريبة، في الطبيعي انت المفروض سلايم، يعني وحش منخفض الرتبة، ما بتقدرش تفكر نهائي، فازاي بتمتلك وعي ذاتي؟ انت نوع مميز وفريد مش كده؟ فبيستغرب ميكامي كلامه وبيقول له يعني ايه وحش فريد؟ فبيفهمه التنين ان وحش فريد يعني بيمتلك قدرات استثنائية بتميزه عن باقي جنسه. فبيشرح له ميكامي الوضع وانه في الاصل كان بشري بس تم طعنه ومات في حادث مؤسف، ولما استيقظ لقى نفسه في العالم ده على هيئة سلايم. فبيفهم التنين حالته وبيفهم ميكامي انه مش الوحيد اللي جه للعالم بنفس الطريقة دي، وان اللي زيه بيطلق عليهم العابرون من العالم الاخر، وبيوضح له انهم بيكتسبوا قدرات خاصة وفريدة لما بيجوا للعالم. فبيستوعب ميكامي انه حصل على كل المهارات دي لانه عبر للعالم الجديد، وبيكون متحمس لمقابلة ناس تانيين ويا ريت لو كانوا يابانيين زيه. فبيتفاجئ التنين وبيقول له انت هتمشي دلوقتي؟ فبيلاحظ ميكامي انه حزين فبيقرر يفضل معاه لفترة اطول. فبيفرح التنين جدا وبيسأله ميكامي عن سبب ختمه هنا، فبيشرح له انه من 300 سنة حول بلدة كاملة الرماد بالغلط، فظهر له بشري قوي جدا لكنه استهان بيه وخسر المعركة. فبيندهش ميكامي من خسارته رغم قوته، فبيرد عليه ان البشري ده كان قوي جدا والبشر كانوا بيسموه البطلة، اما البطلة فكانت بتسمي نفسها المستدعاة. وبيوضح له ان المستدعيين بيتم جلبهم من عالم تاني للعالم ده زي ما هم في هيئتهم الطبيعية. وبيتكلموا شوية عن العالم الجديد، فبيبدأ ميكامي يرتاح له وبيقرروا يكونوا اصدقاء. ومع الوقت بيفكر ميكامي والتنين في طريقة عشان يخلصوا من الختم اللي حطته عليه البطلة، وبيقول له ميكامي انه حزين دلوقتي لما عرف ان صديقه الوحيد في العالم الجديد سجين في الختم السحري من 300 سنة. فبيرد عليه التنين انه مقدر مشاعره دي ويا ريت لو يلاقي طريقة يقدر يطلعه بيها من المكان، بس في الواقع التنين هيموت كده كده بعد 100 سنة كمان بما ان طاقته السحرية قربت تخلص. فبيتضايق ميكامي عشان التنين هيموت بعد كل السنين اللي فضل محبوس فيها، وبتجيله فكرة في اللحظة دي فبيجربها وهي التهام السجن بمهارة المفترس، بس للأسف بتفشل التجربة. فبيقول له التنين انه جرب حاجات كتير من اول يوم اتحبس فيه بس كل الطرق بتفشل برضه. فبيسأل ميكامي النظام لو في طريقة يقدر يحرر بيها التنين، فبيرد عليه النظام انه لو قدر يحلل السجن من الداخل والخارج فممكن كده يقدر يزيله. فبيرد عليه التنين انها فكرة عظيمة بس للأسف هو ما يعرفش يحلل السجن من الداخل لان مهاراته مختومة جواه بسبب السجن السحري اللي هو فيه. فبيقترح عليه ميكامي يديله البيانات بس وهو هيحلله من الخارج. فبيوافق التنين وبينبهه ان ده هياخد وقت كبير منهم، وبيسأله لو فعلا عاوز يفضل هنا كل الفترة دي. فبيقول له ميكامي ان فعلا الخطة دي مش هتنفع لانه عاوز يمشي عشان يدور على ناس من نفس بلده اليابان. وبيقترح عليه فكرة غريبة شوية وهي انه يدخله في معدته عشان يقدر يحافظ عليه اطول فترة ممكنة معاه بدل ما يموت بعد نفاذ السحر اللي معاه. فبتعجب التنين الفكرة جدا وبيطلب من ميكامي ينفذها على طول، وبيتفق الاتنين على الفكرة. وبيبقى لسه ميكامي هيلتهم التنين والسجن، فبيوقفوا التنين وبيقول له ان في حاجة مهمة لازم يعملوها الاول وهي انهم يمنحوه اسم الاول. فبتعجب ميكامي الفكرة وبيسميه التنين ريمورو، وبيسمي ريمورو التنين تمبست، وبيبقى الاتنين سعداء باسمائهم الجديدة. وبيتم ترقية ريمورو على طول اول ما بيحصل على اسمه الجديد، وبينفذ ريمورو الفكرة بتاعتهم على طول. وبيبتلع التنين بالسجن بتاعه وبيسأل النظام ريمورو لو عاوز يحلل مهارة السجن غير المحدود على طول، فبيوافق ريمورو طبعا. وبينتقل بينا المشهد بعد كده لمملكة بروموند واللي بتبقى قريبة من الكهف اللي فيه التنين وريمورو، وبنشوف البارون وهو بيتكلم مع رئيس نقابة المغامرين وبيسأله لو سمع عن تنين العاصفة قبل كده. فبيرد عليه الرئيس ايوه اكيد، وبيسأله البارون عن الاجراءات اللي النقابة ناوية تاخدها عشان التنين العظيم. فبيرد عليه الرئيس ان مفيش حاجة معينة وانهم هيكملوا مهامهم اليومية عادي. فبينصدم البارون وبيقول له ازاي يعني اختفاء التنين ممكن يحفز باقي الوحوش والكائنات السحرية ويخليهم يهجموا على المملكة، وبيبقوا قلقانين في نفس الوقت من عبور قوات الامبراطورية لحدود الغابة لانهم لو عدوا فاكيد هيسيطروا عليها في لمح البصر. فبيحاول الرئيس يهدي الوضع وبيسأل البارون لو نام امبارح كويس لان الارهاق باين عليه جدا، وبيقول له ما تقلقش انا هتحرى عن الوضع بصورة شخصية وده لاننا اصدقاء قدامى مش اكتر. فبيطمن البارون شوية وبيشكر الرئيس على المساعدة. وبنرجع تاني لريمورو في الكهف بعد مرور عدة ايام، وكان بيلف في كل مكان في الكهف عشان يلاقي مخرج بس من غير فايدة، وفي نفس الوقت بيبتلع كل حاجة بتقابله وبيكتسب اكبر عدد من المهارات الممكنة اللي ممكن يحتاجها. بس فجأة بيظهر له تعبان ضخم جدا ومخيف وبيبقى ريمورو قلقان
قلقان جدا ومش عارف يهرب منه ازاي، بس بيستجمع شجاعته بعد كده وبيفتكر انه كان قدامه التنين من فترة وما كانش خايف منه خالص. فبيستجمع ريمورو شجاعته في اللحظة دي وبيهجم بكل قوته على التعبان بهجوم نصل الماء وبيقطع راسه في ثواني. فبيندهش ريمورو من قوة التقنية المدهشة بتاعته وانها اقوى بكتير من تخيلاته، وبيفكر بعد كده في التهام التعبان عن طريق مهارة الافتراس عشان يقدر يحلله ويكتسب مهارات جديدة. فبيلتهم ريمورو التعبان على طول وبيقشعر جسمه في البداية بسبب مذاقه المقرف، بس بيطير من الفرح بعد كده بسبب المهارات الرائعة اللي اكتسبها زي النفخة السامة والإحساس بمصدر الحرارة، ده غير انه يقدر يقلد شكل الثعبان الأسود كمان. وبيكمل ريمورو تجوله في الكهف عشان يكتسب مهارات مفيدة أكتر، وبيهجم على كل الوحوش اللي بتقابله داخل الغابة وبيهزمها وبيلتهمها كلها، وبكده بيكتسب العديد من المهارات الجديدة المدهشة من جميع الكائنات اللي التهمها. وفي الآخر بعد التجول في الكهف الأسابيع بيقدر يوصل ريمورو أخيرا لباب الكهف وهو المخرج الوحيد الموجود. فبيفكر لو ينفع يدمر الباب بمهارة نصل الماء، بس فجأة الباب بيفتح وبيلاقي مجموعة من المغامرين داخلين المكان. فبيستخبى ريمورو على طول، وبتبقى دي أول مرة يشوف فيها بشر في العالم ده، وساعتها ما كانش عارف السبب اللي خلى البشر يجوا مكان زي ده، بس الأكيد إنهم مغامرين. وبيفكر ريمورو في الظهور قدامهم، بس بيفتكر إنه سلايم ولو ظهر قدامهم هيشوفوه على إنه وحش وهيقضوا عليه على طول. وبيستنى ريمورو لغاية ما بيدخل المغامرين داخل الكهف، فبيستغل الفرصة وبيهرب على طول لبره. وبيبقى ريمورو مندهش من منظر الطبيعة في الخارج، والسعادة بتملاه لأنه بقى حر أخيرا بعد ما كان محبوس في الكهف. بس بيظهر قدامه فجأة وهو بيتجول في الغابة مجموعة من العفاريت الأقزام اللي بيبان عليهم التوتر الشديد والخوف من ريمورو. فبيسأله قائد الأقزام وبيقول له سيدي أنت محتاج حاجة مننا؟ فبيستغرب ريمورو إنهم بيدعوه بالسيد القوي، فبيعرفهم ريمورو بنفسه وبيقول لهم إنه مجرد سلايم. فبيخاف منه الأقزام جدا وبيقولوا له إنهم عارفين مقدار قوته السحرية العظيمة. فبيسألهم ريمورو هم محتاجين إيه منه، فبيرد عليه القائد إنهم شعروا بوجود كائن سحري قوي عشان كده جم عشان يتأكدوا لو في خطر عليهم. فبيرد عليهم ريمورو إنه مش حاسس بأي حاجة من اللي بيقولوا عليها دي. فبيقول له القائد أنت أكيد بتهزر، حتى لو ظهرت قدامنا بالمظهر الضعيف ده فاحنا حاسين برضه بقوتك المدهشة. وبيطلبوا بعد كده منه يساعدهم في حماية قريتهم، وبياخدوه للقرية وبيعرفوه على الزعيم بتاعهم، وبيفهموا إنه بعد اختفاء التنين العظيم بدأت الوحوش القوية في المجيء للغابة للسيطرة عليها. وساعتها ظهر قطيع من الذئاب القوية اللي بتحاول تقضي عليهم وتسيطر على أرضهم. وفي اللحظة دي بتوصل فعلا الذئاب لقرية العفاريت، فبيخاف الجميع وبيسيطر عليهم الهلع. وبيفكر جميع أهل القرية في الهرب لكنهم بيبقوا مش عارفين يهربوا فين. فبيطمنهم ريمورو وبيقول لهم إن مفيش داعي للخوف لأنه هيهزم الذئاب بنفسه. فبيطير العفاريت من الفرح وبيشكروا ريمورو على مساعدتهم، وبكده بيبقى ريمورو هو زعيم العفاريت من اللحظة دي. وبيستعد ريمورو للقتال مع الذئاب وبيدور في العفاريت على اللي يقدر يقاتل، بس بينصدم لما بيلاقي ان عدد قليل منهم بس هو اللي يقدر يقاتل لان معظمهم بيبقى ضعيف الجسد وفي حالة صعبة جدا. بس بيحاول ريمورو يشجعهم ويحسسهم بأهمية الموقف اللي هم فيه، وبيقول لهم المهم انهم يركزوا في اعطاء افضل ما عندهم في المعركة دي، وبيطلب منهم ياخدوا المكان الجرحى من افراد القبيلة. فبيروح ريمورو مع رئيس القرية لخيمة الجرحى، فبيلاقي ان في عدد كبير منهم وحالتهم كلهم خطيرة جدا لدرجة ان كبير القرية بيبقى فاقد الامل من علاجهم، وبيقول له انهم عملوا كل اللي يقدروا عليه عشان ينقذوهم بس من غير اي فايدة. فبيفحص ريمورو الجرح بتاع الجرحى بنفسه، فبيلاقي ان اثار مخالب الذئاب دخلت في جسمهم بطريقة فوق المتوقعة. وفي اللحظة دي بتيجي فكرة في دماغ ريمورو وبيدخل واحد من الجرحى جواه عشان يعالجه، وفعلا لما بيطلعه بيرجع سليم ولا كأن في اي حاجة. فبيندهش كبير القرية والجميع وبيتحمسوا وبيجربوا التجربة دي على باقي المصابين، وبيبدأ يعالج المصابين بجرعات العلاج اللي داخل جسمه، وبينجح في الاخر في انقاذهم جميعا. فبيشكروا اهل القرية وبيطلب منهم يساعدوه في انشاء سياج كبير حوالين القرية. وفي المساء بنلاقي قطيع الذئاب بيستعد للهجوم على قرية العفاريت، وده لان قوة التنين اختفت وبكده يقدروا يعملوا كل اللي هم عايزينه. وبيقول قائد الذئاب للقطيع ان النهارده هو اليوم الموعود اللي هيدمروا فيه قرية العفاريت تماما. فبيتحمس جميع افراد القطيع وبينطلقوا بسرعة للهجوم على القرية، بس بيندهشوا اول ما بيوصلوا للقرية بسبب وجود سياج حوالين القرية من جميع الاتجاهات. بس بيلاحظ ابن القائد وجود ريمورو قدام السياج مستنيهم، فبيستغرب قائد الذئاب من وجود سلايم بيتحداهم، وبيقول لهم ريمورو انهم لو ما تراجعوش هيضطر يقضي عليهم. فبيزعق القائد وبيقول له انت ازاي تجرؤ تأمرنا واحنا قطيع الذئاب الجائعة. وبيأمر القائد الذئاب بالهجوم على القرية وتدميرها هي والسياج. وفي اللحظة اللي بتقرب فيها الذئاب من السياج بيطلق عليهم العفاريت السهام وبينجحوا في القضاء عليهم، ده غير وجود خيوط الفولاذ اللي بتصيب الذئاب اول ما بيقربوا منها وبتقضي عليهم. فبيتعصب قائد الذئاب لما بيعرف ان الخيوط دي من صنع ريمورو، وبيهجم القائد بكل قوة وسرعة على ريمورو وهو مش مدرك مدى قوته.
وفي اللحظة اللي خلاص هينقض فيها القائد على ريمورو بيمسكوا ريمورو بخيوطه اللاصقة اللي حطها كفخ. وفي اللحظة اللي بيقاوم فيها القائد عشان يحرر نفسه ويقضي على ريمورو بيجهز ريمورو مهارة نصل الماء وبيطير راس القائد. فبينصدم ابن القائد وباقي الذئاب من اللي بيحصل وان زعيمهم مات، وبينده عليهم ريمورو وبيقول لهم ان دلوقتي قدامهم خيار من اتنين، اما يستسلموا او يموتوا. وبيبقى ريمورو خايف من فكرة انهم يستمروا في القتال عشان ينتقموا لقائدهم، وساعتها هيبقى الوضع صعب لو هجموا عليه مرة واحدة. وبيفكر في طريقة يخوفهم بيها، فبيفعل مهارة المفترس وبيلتهم القائد بتاعهم وبيحلله قدامهم. وبيكتسب ريمورو عدة مهارات جديدة زي التواصل الفكري والتهديد وحاسة الشم القوية، وبيتحول ريمورو بعد كده لشكل قائد الذئاب. فبيندهش جميع افراد القطيع من المنظر اللي شايفينه، حتى العفاريت بيبقوا مش فاهمين ايه اللي بيحصل قدامهم. وبيقول ريمورو للذئاب انهم لو انصاعوا ليه فهيسمح لهم بمغادرة المكان سالمين، وبيستخدم مهارة التهديد وبيرعبهم كلهم. بس قطيع الذئاب بيقرب من ريمورو فبيفتكر انهم لسه عاوزين القتال، بس بتحصل الصدمة وبيرضخ له جميع افراد القطيع، وبيرجع ريمورو لشكل السلايم. وبيعرف اهل القرية ساعتها انهم اخيرا انتصروا في القتال، وبيستمر الاحتفال بين افراد القرية والفرحة مالية وجوههم. وفي الصباح التالي بيجتمع ريمورو مع افراد قبيلة العفاريت وقطيع الذئاب وبيفكر ازاي يقدر يعتني بيهم كلهم. فبيلاحظ ريمورو ان اعداد العفاريت قريبة من اعداد الذئاب، وبيقسمهم المجموعة كلها لثنائيات بحيث يقدروا يعيشوا مع بعض. وبيقسمهم بعد كده كمان لفرق، فريق للصيد وفريق لبناء البيوت وفريق لتعزيز دفاعات القرية. وبيبقى ريمورو مش عارف يتواصل معاهم، فبيسأل زعيم القرية عن اسماء الجميع، فبيرد عليه انهم وحوش وعشان كده ما عندهمش اي اسماء. فبيقرر ريمورو انه يدي اسماء للجميع، فبيتحمسوا كلهم وبيشكروه وبيطيروا من الفرح. بس ما بيبقاش ريمورو فاهم هم ليه متحمسين قوي كده، وبيقفوا طابور طويل عشان كل واحد ياخد اسمه الجديد من ريمورو. وبيبدأ على طول بزعيم القرية وبيسميه ريجورد، وبيدي اللي بعده اسم ريجور، وبيستمر ريمورو في تسمية الجميع. وساعتها زعيم القرية بيقلق على ريمورو وبيحذره انه ممكن طاقته السحرية تنفذ وده هيخليه يتعب جدا. فبيطمنوا ريمورو انه كله تمام، وبيستمر في تسمية اهل القرية. وبكده بيكون ريمورو انتهى من تسمية جميع اهل قرية العفاريت، وبيستعد لتسمية افراد قبيلة الذئاب. وبيبقى اول واحد فيهم هو ابن قائد المجموعة السابق اللي ريمورو قتله في المعركة، وبيبقى قلقان لحسن يكون الذئب حاقد عليه لانه قتل ابوه. وبيفكر ريمورو في اسم ليه وبيسميه رانجا، بس اول ما بيسمي اول واحد من الذئاب بيتعب ريمورو جدا وبيغمى عليه بسبب نفاذ الطاقة السحرية لانه سمى كل الاعداد دي مرة واحدة. وبيقلق الجميع على ريمورو، وبيعرف النظام ريمورو انه هيدخل في وضع النوم لان مخزون الجزيئات السحرية اللي بيحتفظ بيها نفس تماما. وبيفضل ريمورو على الوضع ده ل3 ايام لغاية ما بيفوق بعدها وبيرجع لوعيه من تاني. وبيندهش في اللحظة دي من وجود واحدة غريبة قدامه، بس بيبان عليها انها تعرفه وبترحب بيه بشدة، وبتقوله انها تروح عشان تبلغ كبير القرية بخبر استيقاظه. وبيدخل عليه كبير القرية وبيندهش تماما من تغير شكل ريمورو وانه بقى قوي جدا. فبيسأله ريمورو عن اللي حصل في ال3 ايام اللي فاتوا، فبيفهمه كبير القرية ان كل ده حصل لانه منحهم اسماء وده خلاهم يقدروا يتطوروا. فبيفهم ريمورو دلوقتي سبب سعادة اهل القرية لما قرر يمنحهم اسماء. وبيدخل رانجا على ريمورو وهو متحمس جدا وسعيد انه اتعافى، وبيتفاجئ ريمورو بفرحة جميع اهل القرية بيه وانهم كلهم اتطوروا وبقوا اقوياء. بس بيندهش ريمورو لما بيلاقي ان جميع الذئاب الجائعة اتطورت مع انه منح رانجا بس اسم لوحده. فبيفهموا رانجا انهم كلهم واحد، يعني كلهم متصلين ببعض باخوتهم، وعشان كده اسم رانجا بقى اسم عشيرتهم. فبيفهم ريمورو انهم اتطوروا كلهم باسم مشترك، وبيقول له رانجا ان دلوقتي اسمهم ما بقاش الذئاب الجائعة وبقى اسمهم ذئاب العاصفة. وبيفكر ريمورو بعد كده في ازاي يوفر لكل العدد ده الطعام والمسكن اللازم ليهم عشان يعيشوا في امان. وبيرجع للقرية بعدها وبيجمع كل اهل القرية، وبيفهمهم ريمورو انهم دلوقتي عيلة كبيرة وعشان كده لازم يحطوا قواعد وقوانين عشان الجميع يمشي عليها. وبيديهم 3 قواعد اساسية لازم يلتزموا بيها. الاولى هي عدم مهاجمة البشر، والتانية ممنوع القتال بينهم، والتالتة ممنوع التقليل من شأن الاجناس الاخرى. فبيوافق الجميع على القواعد، وبيسألوا واحد من العفاريت عن سبب عدم مهاجمتهم للبشر، فبيقول له ريمورو ان السبب بسيط وهو ان ريمورو بيحب البشر مش اكتر. فبيوافق الجميع على القواعد ال3، وبيفهمهم ريمورو ان البشر بيعيشوا في مجموعات ولو قتلوا واحد منهم ممكن ده يتسبب في حرب بغرض الانتقام، ده غير ان الانسجام افضل بكتير لانه هيسهل حاجات كتيرة في الحياة. وبيعين ريمورو كبير القرية بعد كده كحاكم للغيلان، فبيفرح ريجورد جدا بثقة ريمورو فيه وبيشكره من كل قلبه. وبعد كده بيشتغل الجميع على تعزيز دفاعات القرية وبناء المساكن وجمع الطعام من الغابة، بس ما بيكونش
كانش عاجب ريمورو المنازل الضعيفة اللي بيصنعها العفاريت والملابس الرديئة اللي بيلبسوها، فبيقرر ريمورو يروح لأقرب بلدة ليهم عشان يقابلوا الأقزام الحرفيين ويساعدوهم في صنع المنازل. وفعلا بينطلق في طريقه مع فرقة من الذئاب والغيلان، وبنشوف ريمورو وهو بينطلق في الغابة مع الأصدقاء عشان يروحوا للبلدة لمقابلة الأقزام، وبيفضلوا مكملين في طريق نهر إيميلدو اللي في جهة الشمال عشان يوصلوا لبلدة دوارجون مملكة الأقزام. بس بيقفوا شوية في الطريق عشان يرتاحوا، فبيسأل ريمورو ريجور عن عيلته، وبيعرف إنه كان عنده أخ ليه اسم بس مات في المعركة اللي كانت بين الذئاب والعفاريت. فبيسألوا ريمورو عن أخوه وإزاي حصل على الاسم بتاعه، فبيعرفوا إن أخوه أخد الاسم من وحش كان معدي في الغابة واسمه جيلمود، وده لأنه شاف أمل في أخوه إنه ممكن يقود العفاريت في يوم من الأيام. فبيسأل ريمورو عن جيلمود ده يبقى مين بالظبط، فبيعرفوا ريجورد إن جيلمود يبقى ضابط في جيش ملك الوحوش العظيم. فبيستغرب ريمورو من وجود ملك الوحوش في العالم ده، بس بيفتكر وجود البطل اللي التنين حكاله عليه، فبيقول انه مادام في بطل فاكيد في ملك وحوش، وبيتمنى انه ما يقابلهمش ابدا لان ده هو المهم بالنسبه له. وبعد شويه بيكمل ريمورو والاصدقاء رحلتهم بعد ما ارتاحوا من الطريق، وعلى المساء بيرتاحوا تاني وبيشووا اللحم عشان ياكله. فبينادي ريمورو على جوبتا وبيساله عن البلده اللي هم متجهين ليها، فبيرد عليه ان اسمها هو دوله دوارجون المسلحه، وهي في الاصل بلده جميله جدا وتم تشييد المنازل فيها من الكهوف اللي في الجبال، لكن طبعا تم التعديل عليها. وكمان هي مش موطن للاقزام بس، لا دي برضه للإلف والكثير من الكائنات التانية. وبيعرفوا كمان ان ملك البلدة اسمه جاول ومعروف بملك الأبطال، ودايما الناس كلها معجبة بيه جدا. وساعتها بيقلق ريمورو لحسن ما يسمحوش لوحوش زيهم بالدخول للبلدة، فبيطمنوا انها بلدة تجارية حرة وممنوع فيها القتال بين اي حد، وده امر مباشر من الملك. وبنعرف ان قوة الملك دي بتيجي من قوة جيشه، وهو جيش الاقزام اللي معروف عنه انه ما اتهزمش من اكتر من 1000 سنة. فبيندهش ريمورو من قوة ملك الاقزام وقوة الجيش بتاعه، وبيبقى لسه جوبتا هيقول لريمورو ان اخر مرة راح فيها اتقاتلوا معاه، بس بيقطعوا ريجور وبيقول لريمورو ان كل حاجة هتبقى تمام فمش لازم يقلق خالص. وفي الصباح التالي بيكملوا طريقهم لغاية ما بيوصلوا لدولة دوارجون، وبيبقى ريمورو متحمس جدا عشان يقابل الأقزام والإلف، وبيطلب ريمورو من أصدقائه إنهم يستنوه في الخارج، وبيعرفهم إنه هيدخل مع جوبتا بس، وده طبعا عشان ما يلفتش الانتباه في الداخل لو دخلوا كمجموعة. ووقتها الأصدقاء بيقلقوا عليه بس بيطمنهم إن كل حاجة هتبقى تمام. وبيروح ريمورو وجوبتا للبوابة عشان يدخلوا، وبيلاحظ ريمورو إن الأمن هنا شديد، فبيطمنوا جوبتا إنهم هيقدروا يتحركوا براحتهم أول ما يدخلوا البلدة. بس في اللحظة دي بيظهر مجموعة من المتنمرين اللي بيحاولوا يضايقوا ريمورو وجوبتا، وبيعرف ريمورو من جوبتا إن دي مش أول مرة يتعرض فيها للتنمر عند البوابة، وإنه اتضرب آخر مرة لما حاول يدخل البلدة. فبيسأل ريمورو جوبتا لو فاكر أول قاعدة ليهم، فبيقول له أيوة اللي هي عدم مهاجمة البشر. فبيطلب ريمورو من جوبتا إنه يغطي عينه وأذنه، وبيتحول ريمورو في اللحظة دي لشكل رانجا. فبيتوتر المتنمرين بس بيتشجعوا وبيقرروا الهجوم عليه هم وفريقهم، بس بنلاحظ إن هجماتهم ضعيفة جدا وملهاش أي تأثير على ريمورو. وبيستعد ريمورو للهجوم عليهم بعدها، وبيستخدم مهارة التهديد بس عشان يخوفهم، بس بتبقى قوية جدا لدرجة إنها بتطيرهم من قدامه. وبيسمع حراس البوابة بالأضرار اللي نتجت عن تهديد ريمورو، فبينطلقوا بسرعة عشان يقبضوا عليه. فريمورو على طول بيرجع لشكل السلايم عشان ما يقبضوش عليه، لكنهم برضو بيقبضوا عليه هو وجوبتا. وبيجري معاهم قائد الأمن كايدو تحقيق عشان يعرف ايه اللي حصل بالظبط، وبيعرف القائد الحقيقة من ريمورو والشهود اللي حضروا الواقعة. وفي اللحظة دي بيجي تقرير للقائد بأن في حالة خطيرة في المنجم، وأن في مجموعة من الأقزام اتصابوا بشدة من الحادث اللي حصل. فبيسأل القائد الجندي لو في أي جرعات سحرية عندهم، فبيرد عليه إن كلها تم تخصيصها للحرب. فبيتدخل ريمورو في اللحظة دي وبيقول له إنه يقدر يساعدهم عن طريق الجرعات السحرية اللي بيصنعها، وبيقدم لهم برميل كبير من الجرعات. فبيتصدم القائد من قدرة ريمورو على صنع الكمية دي في لمح البصر، وبياخد الجرعات عشان يجربها لأنه ما عندوش حل تاني. وبعد إنقاذ القائد لكل الأقزام بيرجعوا مع بعض عشان يشكروا ريمورو على مساعدتهم. وبيفرج القائد كمان عن ريمورو وبيطلعه من السجن، وبياخده بعد كده لتناول الطعام كشكر ليه على مساعدته. وبيطلب منه ريمورو إنه يعرفه على حداد ماهر يساعدهم في بناء المنازل والأسلحة والملابس. فبياخدوا القائد للحداد، وبيندهش ريمورو لما بيعرف إن الحداد ده يبقى أخو القائد، وبيعرفوا القائد على أخوه الأكبر كايجن. وبنعرف إن الأصدقاء اللي ساعدهم ريمورو بجرعاته السحرية هم أخوات القائد والحداد. فبيرحب كايجن بريمورو، ولما بيعرف إن هو اللي أنقذ إخواته
بيشكروا على مساعدتهم وبيسألوا كايجن عن الطلب اللي عايزه منه، بس بيعتذر له كايجن لأنه مش متاح دلوقتي خالص بسبب طلبات الوزير المستحيلة. فبيقترح عليه ريمورو إنه يساعده ويمده بالحجارة السحرية مقابل إنه يساعده في إنشاء المنازل والملابس لقريته. وبيطلع ريمورو عينة من الأحجار لكايجن، فبيندهش من جودة المعدن اللي بيبقى نقي بنسبة 100%. فبيوافق كايجن على طول وبيقرر يبعت له مجموعة من الحرفيين عشان يعمروا قريته. وبيبدأ الجميع في العمل بسرعة على صنع السيوف عشان يلحقوا يسلموها في الوقت المحدد، بس بيكونوا قلقانين برضه لحسن ما يلحقوش يخلصوا الطلبية في الوقت المحدد. فبيقرر ريمورو يساعدهم وبيستخدم مهارة التحليل والاستنساخ عشان يصنع أكتر من نسخة من السيف ده. فبيندهش الأقزام من صنع ريمورو لكل النسخ دي في لمح البصر، وبكده بيكون صنع لهم أكتر من 20 سيف في ثواني. وبيحتفل الجميع بتوصيل الطلبية في الوقت المحدد، وبيشكر كايجن ريمورو على مساعدته. وفي أثناء احتفال الأصدقاء وكايجن وريمورو بيجي الوزير وبيضايقهم وبيقول لكايجن انت بتعمل ايه هنا؟ انت عندك وقت عشان تضيعه في الترفيه. ولسه بيحذره لو ما أرسلش السيوف في الوقت المحدد، فبيقطعوا كايجن وبيقول له انه أرسلهم خلاص. فبينصدم الوزير لما بيعرف ان كايجن بعت السيوف كلها، وبيسأله كايجن لو عايزه يوريه الفاتورة كمان عشان يتأكد. فبيحاول الوزير يلم اللي حصل وبيقول له ان إنجاز العمل في الموعد المحدد دي حاجة متوقعة منه طبعا. فبيحس ريمورو ان الوزير كان قاصد يضايق كايجن وطلب منه طلب مستحيل عشان يضايقه، بس بيحب الوزير يضايق كايجن واصدقائه برضه. فبيقول لهم انه ارتكبوا خطأ في ادخال وحش منخفض الرتبة هنا زي ريمورو. وبيسأل الوزير صاحبة المكان لو بتسمح بدخول الوحوش، فبتحاول تفهمه ان ريمورو سلايم غير مضر ابدا، بس الوزير بيستغل سلطته انه يهين ريمورو قدام الجميع. لكن ريمورو بيسيطر على غضبه عشان ما يعملش مشاكل معاه، بس بيتعصب كايجن جدا من اللي عمله الوزير وبيضربه بكل قوته عشان اهان ضيفه. فبيبكي الوزير وبعدها بيستغل سلطته وبيقول له انت ازاي تتجرأ تتكلم معايا كده؟ انت ما تعرفش ان انا الوزير؟ فبيمسك كايجن الوزير ينفخه من الضرب. فبيقلق ريمورو من الوضع ده وبيسأل كايجن لو بقائه هنا في البلدة هيسبب له مشاكل. فبيسأله كايجن لو هو فعلا محتاج حرفيين في البلدة بتاعته، وبيسأله لو موافق انه يروح معاه هو. فبينصدم ريمورو من كلامه وبيوافق على طول، بس بيجي بعدها الحرس الملكي وبيقبضوا على كايجن واللي معاه وبياخدوا الوزير اللي اغمى عليه للمستشفى. وبيفضل الجميع في الزنزانة لغاية ما بيجي موعد المحاكمة اللي بيحضرها الجميع قدام الملك. وبيحس ريمورو من شكل الملك انه فعلا قوي جدا لدرجة انهم ممكن يسموه بالوحش، بس بتحصل حاجة غريبة اثناء المحاكمة وبيكتشف كايجن ان المحامي بتاعهم تم رشوته وعشان كده هيبيعهم مقابل المال. وبيسخن الوزير الملك على كايجن واللي معاه بالاكاذيب اللي بيقولها، وبيتم الحكم على كايجن بالاعمال الشاقة في المناجم لمدة 20 سنة وعلى كل المرافقين له بالاشغال الشاقة ل10 سنوات. بس بيتدخل الملك وقتها في قرار القاضي وبيرحب بكايجن بعد كده وبيسأله عن حاله. فبيرد عليه كايجن انه بخير وانه سعيد عشان شافه بصحة كويسة. فبيسأل الملك كايجن لو مهتم بالعودة لصفوف القوات الرئيسية من تاني زي زمان. فبيندهش الوزير من كلام الملك وبيرد عليه كايجن وبيقول له انا اسف يا جلالتك بس انا لقيت سيد جديد ليا خلاص. فبيتعصب الجميع من كلام كايجن للملك وبيستغرب الملك ان السيد اللي اختاره كايجن لنفسه هو مجرد سلايم. وبنلاقي ان الملك قرر يديهم حكم جديد وهو نفي كايجن واللي معاه من المملكة تماما. وبكده بتنتهي الجلسة وبيكتشف الملك ألاعيب الوزير، فبيأمره يمشي وما يورهوش وشه تاني. وبيستعد ريمورو والأصدقاء لمغادرة البلدة وبيودعوا جميع أصدقائهم وبينطلقوا من تاني عشان يرجعوا لقرية العفاريت وذئاب العاصفة. وبعد فترة من الوقت بنرجع لنقابة بروموند للمغامرين وبنشوف المغامرين اللي دخلوا كهف التنين رجعوا للنقابة وبيبلغوا تقريرهم لرئيس النقابة. فبيفهم الرئيس ان مفيش اي خطر من الامبراطورية الشرقية المجاورة ليهم على غابة جورا اللي فيها كهف التنين العظيم، بس بتبقى المعلومات مش اكيدة برضه. فبيسألهم الرئيس عن الوضع داخل الغابة، فبيتوتر واحد من المغامرين وبيقول له ان الوضع كان كارثي وخطير جدا لدرجة انه المفروض يبقى مبسوط برجوعهم سالمين بس. وبيكملوا تقريرهم ليه وبيأكدوا على اختفاء التنين تماما من الكهف، وان كمان الكهف من الداخل فاضي تماما من اي وحوش او اي موارد. فبيندهش الرئيس من المعلومات دي وبيديهم 3 ايام اجازة عشان يرتاحوا من رحلتهم، عشان لما يرجعوا هيستكشفوا الغابة ويتأكدوا من نشاط الوحوش بعد اختفاء التنين. وبعد كده بيطلع المغامرين عشان يرجعوا للمنزل، فبيقابلوا في الطريق بنت مقنعة وبتبقى مريبة جدا وبتسألهم لو كانوا هيروحوا فعلا لغابة جورا. فبيستغرب احد المغامرين وبيسألها عن سبب سؤالها، فبتطلب منهم انها ترافقهم لهناك. فبيوافق المغامرين وبيعرفوا نفسهم ليها وبنعرف انهم ايرين
إيرين وكافال وجيدو، وبتعرفهم البنت نفسها كمان وهي شيزو، وبيقولوا لها إنهم هينطلقوا رحلتهم بعد 3 أيام، وبيروح كل واحد منهم لمنزله. وبنرجع تاني لريمورو وهو مع ذئب العاصفة رانجا، وبيتحول قدامه لنفس شكله وبيعلمه مهارة البرق الأسود الجديدة، فبيندهش رانجا تماما من قوة الهجوم الجديد. وبيكملوا بعد كده في استكشاف المنطقة، وبيبقى ريمورو سعيد جدا من الوضع الحالي في بلدته الجديدة، وده طبعا بعد مرور أسبوع على عودتهم من رحلتهم الأخيرة. وبنشوف الأقزام وهم شغالين على تطوير البلدة، وجميع الغيلان بيراقبوهم كويس عشان يتعلموا منهم مهاراتهم الممتازة، وبيستمروا في بناء المنازل وصناعة الملابس والحلي والأسلحة. وبيرجع بينا الزمن للحظة اللي وصل فيها ريمورو للقرية، فبيندهش من وجود أعداد كبيرة جدا من الغيلان في المكان. فبيعرفوا كبير القرية إن كل دول جم هنا لما عرفوا إن ريمورو بيوفر الحماية بنفسه لجميع أهل القرية. فبيندهش ريمورو من العدد، وبيسألوا عن عدد اللاجئين، فبيعرفوا إنهم حوالي 500 غول تقريبا. وبيفكر في اللحظة دي إنه يطردهم، بس بيفتكر إن بعد اختفاء التنين بقت جميع الوحوش في نشاط، وده خطير جدا على كل الوحوش منخفضة الرتبة، فبيضطر إنه يوافق على انضمامهم ليهم في القرية بتاعته. وبكده بيكبر عدد أهل القرية وبتتحول لبلدة. وبيبدأ ريمورو يمنح أسماء لل 500 شخص الجداد، وبيتطور الجميع، وبيفضل هو ل3 أيام كالعادة بيرتاح عشان يقدر يجدد سحره. وبنرجع للحاضر وبنشوف ريمورو وهو لسه بيتجول في البلدة، فبيلاقي جوبتا بيعلم أصدقائه مهارة جديدة وهي مهارة الاستدعاء. فبيندهش ريمورو وهو مش متوقع إن جوبتا عنده مؤهلات زي دي. وبعد كده بيجي كبير القرية اللي بقى ملك الغيلان، وبيبلغ ريمورو إن الفريق الأمني اكتشف وجود مجموعة من البشر على حدود البلدة، وبيشك ملك الغيلان إن دول من بلد عاوزة تفرض هيمنتها على الغابة. وبنروح لفريق المغامرين وهم بيجروا من الوحوش العملاقة اللي بتطاردهم، بس بتدخل شيزو في اللحظة دي وبتخلص على الوحش بكل سهولة بقوتها المذهلة، وبتهجم بعد كده على الوحوش ورا بعض وبتخلص عليهم كلهم. فبيندهش الجميع من قوتها الخارقة، بس فجأة بتهجم عليها نملة متوحشة وكانت هتقضي عليها، وبتفقد شيزو قوتها في اللحظة دي، بس بيظهر ريمورو وبيقضي على الوحش بضربة البرق الخارقة. وبيندهش المغامرين بعد كده من هيئة ريمورو وانه لم ناطق، وبيطمن ريمورو على شيزو فبتشكره على انقاذها، وبياخدهم ريمورو معاه للبلدة. وبيتعرفوا بعد كده على ريمورو بشكل رسمي وانه زعيم البلدة، وبيشكروه على مساعدته ليهم وبيعرفوه بنفسهم. وبيتأكد ريمورو ساعتها ان شيزو يابانية زيه، وبيعرفوه بعدها انهم هنا بناء على طلب رئيس النقابة في مملكة بروموند، وبيحكوا له كل حكايتهم. فبيفهم منهم ان غياب التنين شكل خطر كبير على جميع الدول المجاورة، وده بسبب نشاط الوحوش الزائد عن الحد. وبيعرف ريمورو المغامرين انه بيبني بلدة خاصة بيهم في الغابة، وبيسألهم لو في اي اعتراض على ده من النقابة، بس بيبقوا مش عارفين رأي البلد بتاعتهم ايه. وبعد كده بيخرج ريمورو مع شيزو للخارج، وبنعرف انها بتشك انه من اليابان زيها، وبيعترفوا لبعض بعد كده انهم فعلا من اليابان، وبيفرحوا هما الاتنين بلقائهم. فبتسأله شيزو ازاي جه للعالم ده، فبيحكي لها ريمورو حكايته من اول ما طعن لغاية دلوقتي، وبيعرف منها انها مش نفس حالته وانها مستدعاه. فبيسألها تم استدعائها من امتى وايه اللي حصل لها ساعتها، فبترد عليه ان في يوم كانت بلدتها بتحترق بسبب الحرب، وكانت القنابل بتسقط من السماء بغزارة، وفي الوقت اللي كانت بتهرب فيه هي وامها، وللاسف ماتت وهي تم استدعائها للعالم ده. وبيقرر ريمورو في اللحظة دي انه يستخدم مهارة التواصل الفكري عشان يوري شيزو ذكرياته، وفعلا بتنجح المهارة، وبتشوف شيزو العالم اللي كان فيه ريمورو وحياته كانت ماشية ازاي. وبيرجع بينا الزمن في الماضي لحظة استدعاء شيزو للعالم الجديد ده، وبتبقى حالتها بائسة جدا ومصابة بشدة بسبب اثار الحرب. وبنتفاجئ وقتها بوجود الوحوش اللي من السلالات النبيلة واللي بيتصارعوا على عرش ملك الوحوش. وبيفعل ملك الوحوش تعويذة سحرية داخل شيزو، وبتتصرف بطريقة غريبة وبتقضي على خصم ملك الوحوش في لمح البصر. وبترجع شيزو بعد كده لوعيها، فبيسألها ملك الوحوش عن اسمها، وبتعرفه ان اسمها شيزو. ومع الوقت بتكبر شيزو تحت رعاية ملك الوحوش، بس بسبب اللعنة الشريرة الموجودة بداخلها واللي دورها هو حماية ملك الوحوش بس، بتقضي على اي شخص بيفكر انه يقرب منه حتى لو بصورة غير مباشرة، لدرجة انها بتقضي على اصدقائها من غير ما تحس. وبتفضل شيزو في حزن شديد على اللي بيحصل لهم دايما. وبنرجع للحاضر وبنلاقي ان شيزو بتقاوم اللعنة اللي جواها دي على طول حتى دلوقتي، وده طبعا عشان ما تأذيش اللي حواليها، مع ان ده بيسبب لها ألم شديد جدا. وبعد كده بتقابل شيزو ريمورو، فبيسألها ان كانت بدأت تحب البلدة، فبتقول له ايوه بس للأسف لازم اكمل رحلتي. فبيستغرب ريمورو كلامها، فبتقول له انها لو فضلت هنا هتتسبب لهم في مشاكل كتير. فمش بيفهم هي قصدها ايه، لكنها بتفهمه ان الهدف من رحلتها هو ايجاد الراجل اللي استدعاها للعالم ده والقضاء عليه. وبيبان عليها الحزن في اللحظة دي، فبيحاول ريمورو يهون عليها وبيقول لها انها تبقى مرحب بيها دايما في اي وقت في بلدتهم. وبنلاقي المغامرين هم كمان بيستعدوا عشان يرجعوا لبلدهم، وبتسأل ايرين شيزو لو هترجع معاهم
معاهم، وبتبقى حزينة عشان شيزو هتفترق عنهم. فبترد عليها شيزو: أنا هكون سعيدة بوجودي مع مغامرين بارعين زيكم، بس للأسف في حاجة مهمة لازم أعملها في رحلتي الأخيرة. فبتستغرب إيرين كلامها وبتسألها: أنت تقصدي إيه؟ فبتقول لها: أنا عشت لعقود من الزمان، فأكيد مش هعيش كتير. فبتفتكر إيرين إنها أكيد بتهزر وبتعدي الكلام، وبيستعد الجميع للرحيل بعد كده. بس فجأة بتدخل شيزو في حالة غريبة وبتبدأ تفقد السيطرة على نفسها قدام اللعنة، وبتتألم بشدة وبتنفجر منها طاقة مهولة، وكل الأصدقاء حواليها قلقانين عليها جدا. وبتسيطر اللعنة على شيزو وبتبدأ في تدمير المكان. وبيعرف الأصدقاء المغامرين وقتها إن شيزو هي المغامرة المشهورة الملقبة بحاكمة اللهب، وإنها بطلة النقابة من أكتر من 50 سنة. فبيطلب ريمورو من ملك الغيلان يخلي المكان من أهل البلدة فورا، وبيفهم إن في حاجة مش طبيعية في شيزو. وفعلا بتتحول شيزو وقتها لوحش اللهب العظيم، وهو روح النار إيفريت. وساعتها بيفقد المغامرين الأمل في الحياة لو دخلوا في معركة كبيرة زي دي قدام روح النار. بس بيبقى ريمورو رأي تاني وبيطلب من المغامرين مغادرة المكان بسرعة، لكن قائدهم بيرفض وبيصر على المساعدة والتصدي لشيزو ومساعدتها. وبيستعد الجميع للقتال، وبيهجم المغامرين على التنانين خدم روح النار، وبيتصدى ريمورو لروح النيران لوحده. بس بيلاحظ في البداية ان هجوم نصل الماء مش بيأثر عليهم، فبيتفادى هجماتهم بسرعة، وبيتلقى بسرعة هجمة من سحر الجليد من إيرين، وبيحللها بسرعة عشان يستخدم السحر الجديد ده للقضاء على خدم روح النار. وفعلا بيقدر في ثواني انه يخلص عليهم. وبيستعد ريمورو بعد كده للمعركة الأخيرة بينه وبين إيفريت روح النار، وبيبعد كل الموجودين عن المكان تماما. والوحش ساعتها بيجهز العديد من النسخ السحرية منه عشان يقاتل ريمورو، لكن ريمورو بيقضي عليهم بكل سهولة بسحر الجليد. وما بيفضلش غيره هو وإيفريت اللي بيستخدم سحر دايرة النار الخارقة، وبيحط ريمورو في وسط إعصار ناري خطير. وبيبقى ريمورو خايف في البداية، بس بيكتشف انه ما حصلوش حاجة لانه بيمتلك مهارة مقاومة الحرارة. وبيهجم ريمورو على إيفريت وبيكتفه بشباك العنكبوت بتاعته. فبيندهش إيفريت وبيفضل يحاول يقضي على ريمورو بنيرانه بس من غير اي فايدة. وفي اللحظة دي بيستخدم ريمورو مهارة الافتراس وبيلتهم إيفريت. وبكده بتنتهي المعركة وبترجع شيزو لطبيعتها من تاني، بس بيبقى مغمى عليها. وبنشوف إيفريت وهو داخل ريمورو وبيحاول يستخدم نيرانه، فبيظهر له التنين العظيم وبيفهمه انه لازم يستسلم هو كمان لانه مستحيل يقدر يطلع من هنا ابدا. وبيبقى إيفريت مندهش من وجود تنين العاصفة العظيم هنا، وبيعرف وقتها انه فعلا مش ند الريمورو. وبنرجع تاني لريمورو وهو بيطمن على شيزو بعد ما انقذها من سيطرة اللعنة عليها، وبترجع لوعيها من تاني وبتبدأ تحكي له عن معاناتها ومدى استيائها دايما لانها بتقتل اقرب الناس ليها. وبتفضل تحكي له حكايتها كاملة، وبيتعاطف معاها ريمورو جدا، وبتطلب منه ينهي رحلتها ويلتهمها لانها بتكره العالم ده جدا اللي كانت بتعاني فيه على طول. فبيتوتر ريمورو في البداية، بس بعد كده بيوافق على طلبها وبتبقى سعيدة جدا. وبيعرف منها اسم سيد الوحوش اللي لازم ينتقم منه عشانها، وهو ليون كرومويل احد اقوى اسياد الوحوش. في اللحظة دي بتموت شيزو وبينفذ لها ريمورو امنيتها وبيبتلعها جواه بمهارة الافتراس. وبنشوف الاصدقاء المغامرين قلقانين عليها جدا، بس بيحسوا بالاطمئنان برضو عشان ريمورو معاها. لكن للاسف اول ما بيوصلوا للخيمة بيتفاجئوا بريمورو اللي بقى في هيئة انسان وبقى شبه شيزو بالظبط. وبيحكي لهم ريمورو بعد كده اللي حصل، وان شيزو توفت وانه نفذ الطلب اللي طلبته منه. وبعد كده بيودع الاصدقاء ريمورو عشان هيرجعوا لبلدهم اخيرا، وكمان لازم يبلغوا رئيس النقابة بكل الاحداث اللي حصلت في المغامرة دي. وبعد عدة ايام بيستمر ريمورو في تطوير بلدته وبيقوي نفسه اكتر عشان يستعد للمغامرة القادمة ويقضي على ملك الوحوش ليون زي ما شيزو طلبت منه بالظبط. وبيعدي الوقت وبنلاقي ان في تطور كبير في تطوير ريمورو والغيلان لبلدتهم، وبيبقى ريمورو مرتاح جدا لان الجميع بيقوم بعمله من غير ما هو يؤمر اي حد بحاجة. وبيدخل ريمورو لخيمته عشان يتحول لجسد بشري وبيجرب حواسه البشرية من جديد لانه من فترة طويلة ما حسش انه بشري. وبيفكر بعد كده في المهارات اللي اكتسبها، فبيسأل النظام لو يقدر يستخدم مهارة الاستنساخ اللي استخدمها إيفريت في مواجهته، وبيلاقي انه بيقدر يستخدم كل مهاراته زي ما هو عايز. فبيفرح ريمورو وبيجربها على طول. وبيجي ملك الغيلان بعد كده عشان يبلغه بتقريره، وبيروح على طول عشان يحضر وليمة مناسبة لريمورو بما انه هيتناول اخيرا الطعام معاهم لاول مرة، وده لانه بقى في هيئة بشرية دلوقتي. وبيروح ريمورو بعد كده لفريق الصيد اللي بيبلغوه ان في
حركة غريبة اليومين دول في الغابة، وده بسبب الوحوش المهاجرة بسبب تغير البيئة. فبيستغرب ريمورو كلامهم وبينادي على رانجا وبيطلب منه يروح مع فريق الصيد للغابة عشان يشوف الوضع وكمان يحميهم لو حصل أي خطر. وبينتقل بينا المشهد لريمورو وهو بيزور الكهف اللي كان محبوس فيه هو والتنين العظيم، وبتبقى دي أول مرة يزور المكان من ساعة ما طلع هو والتنين منه. وبيفتكر التنين العظيم صديقه الأول في العالم ده وكمان شيزو، فبتجيله فكرة إنه يستخدم مهارة التدهور اللي اكتسبها جديد في دمج المهارات مع بعض. وبيدمج مهارة البرق الأسود للتنين العظيم مع مهارة اللهب الحارق لشيزو، وبينتج منها مهارة قوية وخطيرة جدا وهي مهارة اللهب الأسود. وفجأة بتوصل رسالة لريمورو بطلب المساعدة من رانجا اللي بيبان عليه إنه في خطر، فبيجري ريمورو بسرعة عشان يلحقه هو وفريق الصيد، وبيوصل لهم على طول في الغابة. وبيلاقي إن الجميع مصابين بشدة وفي 2 من الوحوش هم السبب في كل ده. وبنشوف رانجا وهو لسه بيقاتل 2 كمان من الوحوش دول، وبتدور بينهم معركة شرسة جدا. وبتدخل واحدة من الوحوش دي بسحرها القوي وبتقدر تصد هجوم رانجا. وبيلاقي ريمورو بعد كده إن فريق الوحوش دول مكون من 6 أفراد من عشيرة واحدة، وبيعرف ريمورو إن دول من فصيلة الغيلان المتطورة. فبيقرب منهم ريمورو وبيسألهم لو عندهم استعداد لحل المشكلة اللي بينهم من غير عنف، لكن ريمورو بيلاحظ إنهم واخدين عنه فكرة سيئة وفاكرينه شخص شرير. والوحوش بيزعقوا فيه وبيطلبوا منه يظهر حقيقته قدامهم. فبيستغرب ريمورو كلامهم ولسه هيشرح لهم، لكن القائد مش بيسمع له وبيسحب سيفه وبيهجم عليه على طول. فبيتفادى ريمورو هجومه بسهولة وبيهجم عليهم كلهم وبيهزمهم. وبيحاول ريمورو يقنعهم تاني انه مش شرير وانه مش الشخص اللي بيدوروا عليه، لكن من غير اي فايدة. فبيهجموا عليه من تاني. فبيضطر ريمورو انه يظهر لهم قوته الحقيقية وبيستخدم اللهب الاسود قدامهم. وفجأة بتتدخل اخت القائد وبتوقف القتال وبتفهمهم ان ريمورو مش عدوهم وانه مش الشخص اللي هاجم قريتهم وابادها كلها. فساعتها بيفهم القائد الوضع وبيتأكد ان ريمورو مش هو الشرير اللي اباد قريتهم. وبكده الوضع بيهدى وبيقرر الطرفين الكلام. فبيسأل قائد الغيلان ريمورو انت مين بالظبط؟ فبيعرفهم ريمورو انه مجرد سلايم وبيتحول لهيئة السلايم بتاعته. وبيفهمهم كمان ان القناع مجرد تذكار من شخص عزيز عليه. فبيتأكدوا ساعتها ان ريمورو مش عدوهم وبيعتذر له القائد عن المتاعب اللي سببوها له. وبعد كده بياخدهم ريمورو للقرية عشان يرتاحوا ويحكوا له عن اللي حصل لهم. وفي المساء بيجتمع جميع اهل القرية عشان يتناولوا الطعام احتفالا بقدرة ريمورو على تذوق الطعام لأول مرة. وبيقعدوا بعد كده مع قائد الغيلان المتطورة عشان يحكي لهم اللي حصل، وبيعرفهم ان جيش من الأورك هاجم قريتهم وأبادهم تماما. فبيندهش كايجن والجميع وهم مش مصدقين اللي حصل. وبنعرف من كايجن ان الغيلان أقوى بكتير من الأورك، عشان كده من الصعب تصديق اللي حصل ده. فبيحكي لهم القائد عن كل اللي حصل بالتفصيل. فبيستغرب كايجن وبيحس ان في حاجة غريبة في الموضوع ده، وبيفهم ان في حد هو اللي بيدعم الأورك وبيساعدهم على شراء الدروع والأسلحة. وبنعرف بعد كده ان في 6 بس من القرية اللي نجوا وهم الفريق اللي مع القائد. فبيسأل ريمورو بعد كده عن مخططاته هو وفريقه للمستقبل. فبيرد عليه القائد انهم هيعززوا قوتهم من تاني ويهجموا بكل قوتهم على الأورك وينتقموا منهم. فبيسألوا ريمورو عن المكان اللي ممكن يلاقيهم فيه. فبينصدم القائد من السؤال وما بيعرفش يرد عليه. فبيفهم ريمورو وقتها ان القائد ما عندوش اي خطة خالص. فبيقترح عليه ريمورو هو واصدقائه انهم يبقوا اتباعه وينضموا للبلدة بتاعته، وبيوعدهم انه هيوفر لهم المسكن والطعام والشراب والحماية المناسبة ليهم. فبيرد عليه القائد انهم كده هيورطوه معاهم في انتقامهم. فبيعرفوا ريمورو انه بيعمل ده لمصلحة القبيلة برضه، بما ان الأورك عاوزين يسيطروا على الغابة العظيمة فاكيد قريب جدا هيهجموا على قريتهم هم كمان. وعشان كده لازم يجمع اكبر عدد من الاتباع ويستعد لمواجهة الأورك في يوم من الايام. فبيطلب منه القائد يسيبه يفكر شوية. وبيقعد القائد مع احد اتباعه وبيفكر في الموضوع وبيقول له تابعه ان العرض ده مش وحش، بس الخيار في الاول والاخر ليك انت يا سمو الامير. وبيفضل القائد يفكر مع نفسه شوية وبيبقى غاضب جدا بسبب ضعفه. وفي الصباح التالي بيروح لريمورو وبيعرفه انه موافق على عرضه بس بشرط انه هينفصل عنه بعد القضاء على الأورك. فبيرد عليه ريمورو انهم يقدروا يعملوا اللي هم عايزينه، ولو عايزين يبقوا جنبه على طول ويساعدوه في بناء الدولة فمفيش مشاكل. فبيقسم القائد بالولاء قدام ريمورو وقتها، وبكده بيبقى الغيلان المتطورة من اتباع ريمورو. فبيطلب منه ريمورو يرفع راسه وانه ينادي على باقي الغيلان. وفي اللحظة دي بيقرر ريمورو انه يمنحهم كلهم اسماء. فبيندهش الأصدقاء وبيحاولوا يفهمون الوضع مش بالسهولة دي وإنه هيكون محتاج لقدرة سحرية كبيرة. فبيطمنهم ريمورو إن كله هيبقى تمام. وفعلا بيسمي ريمورو الغيلان وبيغمى عليه على طول. وأول ما بيستيقظ بيلاقي إن أشكالهم اتغيرت. فبيفهموا القائد إنهم اتطوروا من غيلان لكيجن. وفي الوقت ده بيكون في جيش كبير من الأورك المسلحين بيغزوا الغابة العظيمة بأعدادهم الرهيبة وبيتجهوا ناحية بحيرة سيس في منتصف الغابة. وبنعرف إن سكان المكان ده هم قبيلة السحالي واللي كانوا
بيراقبوا الأورك من بعيد. وبيروح أحد الجنود عشان يبلغ الملك على طول بالتطورات اللي لاحظوها في الغابة، وإن جيش الأورك بيخطط لغزو أرضهم. فبيأمرهم الملك بالاستعداد للدفاع عن أرضهم قدام الأعداء. وبنته الأميرة بتسأل الجنود عن عدد العدو، فبيرد عليها أحد الجنود بتوتر إن أعداد الجيش بتبلغ حوالي 200 ألف وحش. فبتندهش الأميرة من الأعداد الرهيبة دي، وبيستغرب الملك إزاي الجيش ده بيقدر قائدهم يسيطر عليهم ويشبع بطونهم. وبيبقى جميع قادة القرية متوترين جدا ومش عارفين إزاي هيطلعوا من المصيبة اللي هم فيها. فبنلاقي إن الملك نده ابنه الأمير جابيرو، وبنعرف إن اللي منحه الاسم ده هو السيد جلمود هو كمان. وبنعرف إن الأمير ده مغرور جدا لامتلاكه اسم وفاكر إنه مميز، بس أبوه بيعقله وبيقول له إنه لازم يتم مهمة بأسرع وقت، وهي جميع الحلفاء اللي يقدر يجمعهم من القرى والبلدان المجاورة. وبنرجع تاني لبلدة ريمورو، وبنشوف العجوز هاكورو وهو بيدرب أولاد القرية على المبارزة، وبيبان إنه معلم صارم جدا. وفي الوقت ده بنلاقي الأمير وباقي فرقته متوجهين لإتمام المهمة زي ما طلب والده منه، وبيتوجه فعلا لبلدة ريمورو، بس بيبقى شايف إنه قوي جدا وإنه أقوى وحش على وجه الأرض، وإنه مش محتاج مساعدة من حد، وإن لازم جميع الفصائل تتبعه هو بما إنه شخص مميز. والسيد جيلمود منحه اسم، وفي الوقت ده بيفضل أعضاء فرقته بيمدحوا فيه على الفاضي والمليان. وبنشوف بلدة ريمورو بتتطور مع الوقت كل ما بينضم ليه أتباع جدد من حيث الأبنية والتجارة والمنتجات المحلية والصناعة. وطبعا بيتجول ريمورو في البلدة عشان يتفقد أحوال الجميع، وبترحب بيه شونا جدا لما بيروح مصنع الحرير عشان يعرف آخر التطورات في صناعة قماش الحرير. وبيمدح ريمورو جدا في شونا، وبيعرفها إنه معتمد عليها تماما في صنع ملابس مناسبة لجميع أهل البلدة. وبنعرف إن شيون في اللحظة دي تبقى سكرتيرة ريمورو الشخصية، واللي بتعرفه مواعيده المهمة، وبتفكروا ساعتها بوقت الغدا. وبنلاقي إن شونا وشيون بيتخانقوا مع بعض عن مين يهتم بأعمال ريمورو، بس طبعا شيون هي السكرتيرة عشان كده هي اللي بتفوز في المنافسة دي. وفعلا بيروح ريمورو مع شيون لتناول الطعام، وبيبقى متحمس جدا، وبيقابل باقي الأصدقاء من القرية واللي بينصدموا لما بيعرفوا إن شيون هي اللي طبخة النهاردة، وبيتهربوا على طول. وبيضطر ريمورو إنه يجرب الأكل بنفسه بما إنه ما جربش أكل شيون قبل كده. وبيستغرب ريمورو ردة فعل الجميع لما بيعرف إن شيون هي اللي هتطبخ، بس بينصدم يا عيني وبيعرف السبب على طول أول ما بيشوف الأكل قدامه. وبيبقى لسه هياكل الطعام فبيتوتر جدا وبيأكله الجبتة، وفي اللحظة دي بتتدهور حالة جبتة وبيتصاب بهلع كأنه تسمم. وبنرجع تاني لقبيلة السحالي، وبنشوف أميرهم وهو في طريقه لكسب تعاون جميع القرى اللي في الغابة العظيمة. وبيتوجه بعد كده لبلدة ريمورو، وبيفكر الأمير ساعتها في السيطرة على ريمورو اللي هو مجرد سلايم في نظره عشان يقدر يسيطر على جميع الوحوش القوية اللي تحت أمره. وبنرجع تاني لبلدة ريمورو، وبنشوف كايجن مع كروبي وهم بيفكروا في اختراع أسلحة ومعادن جديدة، وبيبقوا منسجمين جدا مع بعض. وبنشوف ريمورو قاعد معاهم عشان يطمن على تطور الأعمال، بس بيدخل عليهم ملك الغيلان اللي بيبلغوا إن في مبعوث من قرية الرجال السحالي عاوز يتكلم معاه. وفعلا بيروح ريمورو مع ملك الغيلان عشان يقابل أمير السحالي، وبيقابل في الطريق أصدقائه الكيجن، فبيروحوا مع بعض عشان يعرفوا هل رجال السحالي هيكونوا أصدقائهم ولا أعدائهم. وطبعا أول ما بيوصل ريمورو بنلاقي السحالي بيفخموا في الأمير بتاعهم وعاملين له عرض تقديم كامل ولا كأنه بطل الأبطال. وبيستغرب ريمورو وأصدقائه اللي بيحصل، وبيدخل عليهم الأمير دخول درامي مؤثر جدا، وبيعرف نفسه ليهم وإنه جابيرو أمير الرجال السحالي وإنه هيبقى رئيس السحالي المستقبلي. وبيضايق ريمورو جدا غرور جابيرو، وبيقرر إنه لازم يعلمه درس محترم. وحتى شيون بتبقى خلاص عاوزة تولع فيه من غضبها. وبنلاقي جابيرو بيقول لهم إنهم لازم يبقوا من أتباعه عشان يتصدوا لخطر الأورك اللي بيغزو الغابة العظيمة، وبيقول لهم إنه لو انضموا ليه هيقدر يحميهم باعتبار إن هم الضعفاء. وأول ما بيوصفهم بالضعفاء بيبص لهم وهو مش لاقي ولا واحد فيهم بينطبق عليه الوصف، فبيجتمع مع رجاله بسرعة وبيسألهم فين الغيلان منخفضة الرتبة اللي المفروض يقابلوهم. وبيتكلم جابيرو بغرور من جديد، فبيتعصب الجميع وبيطلبوا من ريمورو الإذن إنهم يقتلوه فورا. وبيبقى رانجا خلاص هيقتل جابيرو المغرور، بس بيهدي ريمورو. وفي اللحظة دي بيوصل جوبتا، فبيخلوا جوبتا يواجه أمير السحالي في تحدي قتال، ولو قدر الأمير يهزم جوبتا هينضم فريق الذئاب العاصفة ليهم. وبيشجع ريمورو جوبتا وبيعرفه إنه لو فاز هيخلي كايجن يصنع له سلاح خاص بيه، بس لو فشل هيخليه ياكل طعام شيون للأبد. فبيتحمس جوبتا جدا وبيقضي عليه بضربة واحدة في لمح البصر. وساعتها بيطلب ريمورو من رجال السحالي إنهم ياخدوا الأمير بتاعهم ويمشوا حالا، وهو هيفكر إن كان هيساعدهم ولا لا، إنما فكرة إنه يبقى تابع ليهم فدي ينسوها تماما. وفعلا بياخدوا أميرهم وبيهربوا على طول. وبنشوف جيش الأورك العظيم بيتقدم بأعداد مذهلة في الغابة العظيمة، وبيراقبهم واحد من بلدة ريمورو وبيعرف إن عددهم حوالي 200,000 أورك بالضبط.
وبيوصل جميع المعلومات لريمورو، وبيعرفه ان وجهة الجيش ناحية الشمال بجانب النهر، يعني من الاخر رايحين ناحية قرية الرجال السحالي. وبيقعد ريمورو يفكر مع اتباعه في حل المشكلة اللي داخلين عليها، فبيوصل له خبر ان في حورية غابة عاوزة تتكلم معاه. فبيستغرب الجميع لان اخر مرة ظهرت فيها حورية غابة كان من عقود كتير فاتت. فبيوافق ريمورو على طلبها، وبتوصل الحورية على طول قدامهم عن طريق سحرها المدهش، وبتعرفهم الحورية بنفسها وان اسمها تريني. فبيعرفها ريمورو بنفسه هو كمان، وبيسألها عن سبب زيارتها ليهم. فبتعرفه انها محتاجة تطلب منه معروف، وهو انه يهزم سيد الأورك وجيشه العظيم. فبيستغرب ريمورو انها بتطلب منه هو الطلب ده، وبيعترض باقي الاصدقاء على طلبها لان ده طلب اناني جدا. وبيسألوها هي بتعمل ايه هنا بالظبط، خصوصا وان في اجناس كتير اقوى من قريتهم، فاشمعنى هم اللي طلبت منهم كده. فبترد عليهم ان عندهم حق، بس طبعا ما ينفعش يتجاهلوا وجود كائن مهيب ومدهش زي ريمورو، وان اكيد حوريات الغابة مش هيقدروا يواجهوا جيش الأورك لوحدهم لو هجم عليهم. عشان كده جت تطلب المساعدة من شخص قوي زي ريمورو. فبيقول لها ريمورو انهم لسه مش متأكدين برضو من وجود سيد الأورك وان هو اللي بيقود الجيش. فبترد عليه ان حوريات الغابة عارفين كل الامور اللي بتحصل في الغابة، وهي متأكدة ان سيد الأورك موجود فعلا. فبيندهش الجميع وبيبقوا مصدومين من الخبر المفزع ده، وبيتأكدوا ان سيد الأورك موجود فعلا. فبيطلب منهم ريمورو شوية وقت عشان يقدر يقرر هيعمل ايه. وبيفضل ريمورو يفكر مع اتباعه هيعملوا ايه، وبيبقى الجميع متوتر من الموقف اللي هم فيه. وبعد تفكير عميق بيقرر ريمورو اخيرا انه يوافق على طلبها ويهزم سيد الأورك. وساعتها بيفكر ريمورو انه لازم كده يعمل تحالف مع قرية السحالي، بس لازم يوصل لحد بيفهم عندهم عشان يقدر يتفاهم معاه بدل المغرور جبيرو امير السحالي. فبيطلب منه سوي انه يتولى المهمة دي، وانه يتواصل هو بنفسه مع زعيم السحالي عشان يقنعه بعمل تحالف بينهم لهزيمة جيش الأورك. فبيوافق ريمورو على طلبه، وبكده بيكونوا جهزوا الخطة، وهي التعاون مع قرية السحالي لمواجهة جيش الأورك. وفي المساء بيستيقظ جبيرو على طول بعد ما كان أغمى عليه بسبب مواجهته لجوبتا، وبيبقى مش فاهم ايه اللي حصل وازاي تم هزيمته بالسهولة دي. بس طبعا بيقول ان جوبتا غشه قدامه وعشان كده قدر يهزمه، وطبعا اتباعه بيصدقوه وبيطبلوا له كالعادة. وفي الوقت ده بيظهر الماجن الشرير اللي بيخدع جبيرو المغرور، وبيقول له انه تبع سيده جيلمود اللي منحه اسمه، وبيبقى اسم الشرير ده هو لابرس. فبيرحب بيه جبيرو جدا، وبيقول له الشرير ان جيش الأورك بيقوده سيد الأورك، وعشان كده لازم جبيرو يعزل ابوه من على العرش وياخد هو مكانه. فبيفكر جبيرو في الموضوع، وبيرد انه كان ناوي برضه هو اللي يتولى قيادة رجال السحالي اول ما يهزم جيش الأورك، بس دلوقتي هو لازم يسيطر على القبيلة بسرعة. وبكده بينفذ الشرير خطته في اضعاف قبيلة السحالي، بما ان جبيرو المغرور هو الزعيم الجديد. وفي الوقت ده بيوصل سوي لمقابلة ملك السحالي، وبيوصل له رسالة ريمورو اللي بيطلب فيها التحالف لمواجهة الأورك. وبيبقى ملك السحالي متوتر في البداية، بس بيبقى عارف انه لازم يوافق على الحلف عشان يقدر يهزم جيش الأورك وسيد الأورك اللي بيقودهم. وبيندهش الملك اكتر لما بيعرف ان حوريات الغابة هم اللي طلبوا من ريمورو هزيمة سيد الأورك، وبيوافق على طول على التحالف بس بشرط انه يقابل ريمورو بنفسه. فبيوافق سوي على طول، وبيعرفوا انهم هيقابلوه هنا بعد 7 ايام بالظبط. وبيمشي سوي بعد كده وبيجمع الملك جميع الجنود، وبيعرفهم بالحلف الجديد وانهم اخيرا هيقدروا يواجهوا جيش الأورك. فبيتحمس الجميع وبيهتفوا للملك. بس بعد مرور 4 ايام بتوصل الأورك لقرية السحالي، لكن بأعداد بسيطة، فبيقدروا يهزموهم. وساعتها بيكتشفوا ان الأورك دول فيهم حاجة غريبة وانهم اقوى بكتير من الطبيعي. وبيوصل الامير جبيرو بعد كده، فبيسألوا الملك لو نجح في اتمام مهمته، فبيقول له انه جمع حوالي 7000 جندي تحت امرتهم ومستعدين للقتال. فبيعرفوا الملك باللي حصل في غيابه وعن التحالف الرهيب اللي تم مع ريمورو. بس بيظهر جبيرو في اللحظة دي على حقيقته، وبيعمل انقلاب على والده الملك، وبيقبض عليه هو واخته الاميرة، وبيستولى على العرش بالقوة. وبكده بيبقى جبيرو هو سيد السحالي الجديد، وبيستعد للمعركة. وفي الوقت ده بيوصل جيش الأورك لأرض المستنقعات الخاصة بقرية السحالي، وبتبدأ المعركة بين الأورك والسحالي. وفي البداية بيستمر جيش السحالي في التقدم وقتل أكبر عدد من الأورك، بس بيكتشفوا إن الأورك بياكلوا الجثث في أرض المعركة، وبتزيد قوتهم أكتر وأكتر مع الوقت. وساعتها بيبقى جيش السحالي في موقف صعب جدا. وبينتقل بينا المشهد لريمورو وأتباعه وهم في طريقهم للمستنقعات عشان يوقعوا على معاهدة التحالف لمواجهة جيش الأورك. وبيكون معاه بن مارو وشيون وهاكورو وسوي اللي بيسبقهم عشان يأمن الطريق، ده غير رانجا طبعا وباقي ذئاب العاصفة والغيلان الفرسان. وبيكتشف سوي في الطريق وجود معركة بتدور بين الأورك ورجال السحالي، وقائدة فرقة السحالي هي قائدة الحرس الشخصي لملك السحالي، وبنلاقي انها بتحارب أورك مرتفع الرتبة. فبيسأل سوي ريمورو يساعد القائدة ولا لا. فبيسأله ريمورو الأول إن كان هيقدر يفوز عليه ويخلص عليه بسرعة ويساعدها.
فبينطلق سوي بكل قوته وبيقضي على جميع الأورك في المكان. وأول ما بيوصل ريمورو بيلاقوا إن جروح القائدة بليغة جدا، فبيستخدم ريمورو الجرعات السحرية بتاعته وبيعالجها على طول. فبتفوق القائدة في اللحظة دي وبتسأل ريمورو يبقى مين بالظبط، فبيعرفها بنفسه، فبتطلب منه ينقذ ابوها الملك واخوها الامير. فبيستغرب ريمورو وبيسألها ايه اللي حصل، فبتحكي له على انقلاب اخوها على العرش وانه بسبب غروره بيفكر انه هيقدر يخلص على جيش الأورك بنفسه. وبتقول لريمورو انهم لو ما تصرفوش بسرعة سيد الأورك هيبيد رجال السحالي تماما من الوجود. فبيقرر ريمورو عقد التحالف مع الأميرة بالنيابة عن أبوها، وبينطلقوا بعد كده للقضاء على سيد الأورك. وبيطلب من سوي استخدام مهارة الظل عشان يحرر ملك السحالي، وبينطلق الجميع بعد كده لإتمام المهمة. وبنرجع تاني لأرض المعركة وبنشوف الأورك الأشرار بيلتهموا أي حاجة بتقابلهم، حتى رجال السحالي وهم أحياء. وفي اللحظة اللي بيأمر فيها الأمير جابيرو الجنود بالانسحاب بيتم محاصرتهم من جيش الأورك، وبيبقى مفيش أي مخرج ليهم. وبيظهر في اللحظة دي قائد الأورك واللي بيفتكروا جابيرو هو سيد الأورك، فبيتحداه في مبارزة فردية. فبيعرف قائد الأورك نفسه وبيقول إنه أضعف بكتير من إنه يبقى سيد الأورك. فبينصدم جابيرو إزاي واحد بالقوة دي ومش سيد الأورك، أمال سيد الأورك ده قوته قد إيه. وبيقبل قائد الأورك ساعتها تحدي جابيرو، وبيبدأ بينهم قتال مدهش. وبينتقل بينا المشهد للسيد جلمود الشرير مع المساعد بتاعه، وهم بيتابعوا الخطة من بعيد وبيتفرجوا على النزال بين قائد الأورك وجابيرو. وبتطلع لهم تريني اللي بتظهر عشان توقف مخططاتهم الخبيثة، فبيخاف منها الاتنين الأشرار جدا، وبتستخدم سحر الرياح بكل قوتها وبتطيرهم بعيد عن الغابة. بس بيستخدم الأشرار سحر الحماية وبيقاوموها بشدة وبيهربوا بسرعة. وبنرجع تاني للقتال بين جابيرو وقائد الأورك، وبنلاقي إن جابيرو بيواجه صعوبة في الهرب من هجمات القتال. وفي اللحظة اللي هيخلص فيها قائد الأورك على جابيرو بيظهر جوبتا في اللحظة الأخيرة وبينقذ حياته، وبيوصل كمان باقي الأصدقاء وبيقضوا على عدد كبير من الأورك بكل سهولة. وبيتابع ريمورو المعركة من الأعلى، وبيستخدم رانجا ساعتها مهارة فردية وهي عاصفة الموت، وبيقضي على قائد الأورك واللي حواليه بالبرق الأسود. وبيستمر أتباع ريمورو في إبادة جيش الأورك، وفي نفس الوقت بينقذ سوي ملك السحالي وأتباعه من الأسر، وبيقضي سوي على جميع الأعداء الأورك اللي بيقابلهم. وفي الوقت ده بنلاقي سيد الأورك بيظهر أخيرا، وبيستعد ريمورو للقضاء عليه. وفي اللحظة دي بيظهر جلمود كمان، وبيسأل أتباع ريمورو ازاي يتجرأوا على إفساد مخططاته. فبيعرف ريمورو إن ده الشخص اللي منح الابن الأكبر لملك الغيلان اسمه، وكمان هو اللي منح جابيرو اسمه. وبنعرف إن خطته هي ولادة ملك وحوش جديد يبقى تحت إمرته. وبيعرف أصدقاء ريمورو الكيجن إن ده هو الشرير اللي أباد قريتهم. وبيفتكر جابيرو إن جلمود جه عشان يساعدهم في قتال الأورك، بس بيتفاجئ إنه بيأمرهم إنهم يكونوا طعام لسيد الأورك. وفي الوقت ده بيستغرب سيد الأورك الكلام، وبيسأله ازاي يعني هيتحول لسيد الوحوش. فبيفهموا إنه لو التهمهم هيتحول لأورك الكارثة وهيبقى سيد الوحوش. وفي اللحظة دي بيستخدم جلمود قوته وبيهجم بقوة على جابيرو ورجاله، فبيتدخل رجاله وبيتلقوا الهجمة دفاعا عنه. فبيحزن جابيرو جدا عليهم، وبيبقى جلمود هيقضي عليه هو كمان، بس بيتدخل ريمورو في اللحظة الأخيرة وبيمتص الهجوم بكل سهولة. وبيدي لجابيرو جرعات سحرية عشان يعالج رجال السحالي، وبيقبض بعد كده على جلمود وبيفضل يضرب فيه بقوة. فبيطلب جلمود من سيد الأورك يساعده في القضاء على ريمورو، بس بيفتكر سيد الأورك نفسه القديمة في الوقت ده وإن اسمه جلد والبوس اللي كان فيه قبل امتلاك القوة. فبيتحرك سيد الأورك في اللحظة دي وبيستخدم سلاحه في قطع راس جلمود وبيبلعه بسرعة، فبتظهر قوة مرعبة عليه وبيتحول وقتها الأورك الكارثة سيد الوحوش. فبيتدخل أتباع ريمورو وقتها وبيهجموا بكل قوتهم على جلد، بس من غير أي فايدة لأنه بيتصدى لكل هجماتهم وبيزود من قوته كمان عن طريق التهام أتباعه وزيادة قوته. وبيبقى خلاص هيقضي عليهم بهجوم المدمر، بس بيتصدى له ريمورو وبيهجم عليه وقتها، وبتدور بينهم معركة شرسة جدا. وبيقدر ريمورو في الآخر يستخدم مهارة الافتراس ويبتلعه في هيئة الهلام، وفعلا بينجح في ابتلاعه، وبكده بيتم هزيمة أورك الكارثة وبتنتهي المعركة. وبيطلب منه سيد الوحوش إنه يسامح كل أتباعه الأورك اللي كانوا بيسمعوا أمره، وبيحتفل الجميع بعد كده بالنصر. وبيسأل ريمورو أتباعه الكيجن لو عاوزين ينفصلوا عنه بما إنهم أخدوا انتقامهم خلاص، فبيرفضوا الانفصال عنه وبيقولوا إنهم هيفضلوا مخلصين ليه للأبد. وبعد كده بيجتمع كل ممثلي أجناس الوحوش بما فيهم الأورك كمان، وبيبدأ ريمورو الاجتماع بتبرئة الأورك من الجرائم اللي عملوها، بما إن اللي عملوه ده كان بسبب المجاعة اللي كانوا فيها. وبيقول لهم إنه هيتحمل كل نتائج أخطاء الأورك بنفسه. وبيسأل بعد كده الجميع عن رأيهم في كلامه، فبيوافق الكل على كلامه.
قدامه. وبعدها بيسأل سيد الأورك عن المكان اللي هيعيش فيه الأورك، فبيفكر ريمورو في حل وبيقول إن عددهم كبير جدا، حوالي 150 ألف أورك، وبيجيله فكرة إنهم يستوردوا الأسماء والماء النقي من رجال السحالي، والغيلان هيوفروا المسكن والمأوى، وفي المقابل هيشتغل الأورك كأيدي عاملة. يعني من الآخر هيبقى الجميع عبارة عن دولة واحدة متعاونة. وبعد كده بيسأل ريمورو الجميع لو الوضع ده مناسب ليهم، وبيسأل تريني كمان لو الوضع ده مناسب ليها، فبتوافق هي كمان وبتوعده بتقديم المساعدة ليهم، وبتنصبه رئيس لدولة الوحوش دي. وبعد كده بيعين ريمورو ابن ملك الأورك القديم ملك للأورك، وبيسميه جيلد على اسم أبوه، وبيفضل يمنح جميع الأورك أسماء، ده غير إنه منح اسم أبيرو الملك السحالي برضه. وبنشوف أبيرو وهو بيحكم على ابنه جابيرو بجريمة الخيانة اللي ارتكبها، والحكم هو النفي والطرد من قرية السحالي تماما، وفعلا بياخدوه وبيطردوه بره القرية. وبينطلق في طريقه وبيتفاجئ إن أتباعه هيمشوا معاه برضه من القرية. وبنلاقي العالم المدبر سيد الوحوش قاعد مع مساعد جيلمود، وبيتكلموا عن الخطة اللي فشلت، وبيخططوا في اللي هيعملوه مع ريمورو. وبنعرف إن سيد الوحوش ده اسمه كلايمان. وبعد مرور 3 شهور بنلاقي إن في تطور في أعمال البلدة، وبيبقى ريمورو سعيد إن البلدة بقت أفضل حال ودايما في تطور. بس فجأة بيظهر حاجة غريبة، وبيبلغ سوي ريمورو إن في حالة طارئة، وهي وجود مئات من الفرسان راكبي البيجاسوس متوجهين ناحية البلدة، وقائدهم هو ملك الأبطال وملك الدولة المجاورة لبلدتهم. وفعلا بينزل ملك الأقزام البطل وبيقابل ريمورو، وبيرحب بيه كايجن بشدة، وبيعرف ريمورو نفسه الملك الأقزام، وبيسأله عن سبب زيارته ليهم. فبيرد عليه الملك إنه جه هنا عشان يعرف حياته إيه بالظبط، وده طبعا عن طريق سيفه. وبيتحدى الملك في مبارزة، فبيوافق ريمورو على طول، وبيبدأ بينهم قتال مدهش بالسيف. وبتظهر تريني هي كمان عشان تبقى شاهدة على كل اللي بيحصل، وبينجح ريمورو في صد جميع هجمات الملك، وبكده بيتم إعلانه الفائز في المباراة. وبيمدح بعد كده الملك ريمورو، وبيسأله إن كان معلمه في المبارزة هو هاكورو، وهو برضه اللي علم ملك الأقزام المبارزة. وفي المساء بيحتفل الجميع مع بعض، وبيقترح ملك الأقزام عمل معاهدة تحالف مع دولته، فبيوافق ريمورو طبعا. وبكده بيتم الاعتراف بدولتهم إنها دولة قائمة فعلا. وبيفكروا بعدها في اسم للدولة الجديدة، وبيسميها اتحاد جورا تمبست. وبكده بيتم تحالف بين دولة الأقزام ودولة ريمورو. وبعد يومين بيجي ملك الأقزام لزيارة بلدة ريمورو من جديد، فبيستغرب ريمورو زيارته ليهم دلوقتي، فبيرد عليه الملك إنه جاي عشان يمنحه هدية. وبيتفاجئ الجميع لما بيعرفوا إن الهدية هي الوزير فيستا. وبيفهم الملك ريمورو إن وجود فيستا عنده مش هيقدم أي إفادة ليه، بس لأن الدولة بتاعت ريمورو لسه جديدة فأكيد هيفيدها كتير. فبينصدم الجميع، وبيقول كايجن للملك إن ده هيضر مملكة الأقزام، فليه بيعمل كده؟ فبيرد عليه الملك إن التحالف بين الدولتين مهم جدا، وعشان كده بيطلب منه هو وفيستا يستمروا في تطوير البلد دي ويرتقوا بيها لأعلى الدرجات. وبيودعهم ملك الأقزام بعدها وبيرجع لمملكته. وفي اللحظة دي بيقابل ريمورو جابيرو ورجاله اللي بيلاقيهم في بلدته، فبيسألوا عن سبب مجيئه هو كمان. فبيطلب منه جابيرو إنه يسمح له بالانضمام ليهم، وإنه يبقى واحد من أتباعه. وبنلاقي الأميرة هي كمان جاية عشان تنضم لأتباع ريمورو وتكتسب الخبرة، على عكس أخوها اللي تم طرده من القرية. فبيوافق ريمورو بعد كده على عرضهم بالانضمام ليه، وبيديهم أسماء خاصة بيهم كمان، فبيفرحوا كلهم بالأسماء اللي خدوها. وبيمنح باقي أفراد قبيلة السحالي أسماء خاصة بيهم عشان يتحولوا من سحالي عادية لدراجونت، واللي بيبقوا شبه البشر تماما، وبيخليهم تحت قيادة سوي. ومع الوقت بيستمر التطور في البلد، وبيخلي ريمورو الفيستا مكان خاص بيه عشان يكمل فيه أبحاثه على الجرعات السحرية. وبيبقى ريمورو سعيد بكل التطور اللي بيحصل. وفي الوقت ده بنلاقي فريق الأشرار بيتفرجوا على الفيديو المسجل لقتال الأورك الكارثة مع ريمورو، وبيتحمسوا جدا لمواجهة ريمورو. فبيفهمهم قائدهم ان من الصعب استخدام العنف عشان في ميثاق قديم بعدم استخدام العنف بينهم وبين الغابة العظيمة. فبترد ميليم عليه ان بعد رحيل التنين العظيم كل العهود ما عادش ليها اي لازمة، وبتنطلق عشان تتحرى الوضع، وبتقول لاصدقائها ما يتدخلوش ابدا في عمليتها الجديدة. وفي الوقت ده بيكون ريمورو في بلدته، وبيشعر باقتراب قوة سحرية هائلة متجهة عليه بسرعة فائقة. وبنلاقي فعلا ان ميليم بتوصل عنده بقوة جبارة، وبتعرف نفسها ليه وبتقول له انها سمعت انه الاقوى في البلدة دي عشان كده جت تتعرف عليه. فبيرحب بيها ريمورو وبيعرفها بنفسه وانه قائد البلدة دي. وبتسأله ميليم عن شكله الحقيقي، وهل الشكل البشري ده مجرد تحول ولا ايه؟ فبيتحول ريمورو لشكله الهلامي، وبيسألها هي عاوزة ايه بالظبط، فبتقول له انها جت للتعريف عن نفسها مش اكتر. فبينصدم ريمورو، وفجأة بتظهر شيون وبتهاجمها بكل قوة، وبياخد رانجا ريمورو وبيهرب بيه بسرعة من المكان. بس بيحاول ريمورو يفهمه الوضع، وبنتفاجئ بقوة ميليم المدهشة وبتصد هجوم شيون بكل سهولة. وبيستمر الأصدقاء في الهجوم عليها بكل قوتهم بس من غير فايدة، وبتستخدم ميليم جزء صغير
من قوتها وبتغلبهم بسهولة. فبيتحداها ريمورو وبيقول لها انه هيهجم عليها هجوم واحد بس، ولو قدر يصيبها القتال هينتهي وتغادر حالا، اما لو خسر فده معناه انه هيكون تابع ليها للابد. وبيستخدم ريمورو عين التقييم بالنظام، فبيعرف ان قوتها السحرية اكبر منه 10 اضعاف، فبيفضل يفكر في حل بسرعة للمشكلة دي وبيهجم عليها بكل قوته وبيخليها تلتهم حاجة لذيذة جدا، فبتعجبها جدا وبتتحمس تعرف ايه ده. فبيقول لها ريمورو انها لو اعترفت بالهزيمة قدامه هيمنحها المزيد من الطعام المدهش. وبنعرف ان ده عسل لذيذ هو لقاه في الجبال وتناول منه كميات كبيرة، وبتقاوم مليم نفسها بالعافية، فبتقترح عليه انهم يخلوها تعادل وفي المقابل هتقسم بعدم الاقتراب من اي حد منهم تاني. فبيوافق ريمورو على الصفقة وبيديها العسل وبتاخده مليم وبتاكله وهي فرحانة. فبتسأله ان كان حابب يبقى سيد وحوش في يوم هو كمان، فبيستغرب ريمورو وبيسألها ايه اللي هيستفيده لما يبقى سيد للوحوش، فبتقول له انه وقتها هيجي خصوم اقوياء لقتاله من كل مكان وده ممتع جدا. فبيرد عليها انه مش مهتم بالحاجات دي اصلا. فبتسأله مليم طب انت ايه اللي بتعمله عشان تستمتع بحياتك؟ فبيقول لها ان في حاجات كتير ممكن يعملها غير القتال وبتفرحه، وبيسألها لو في اي حاجة تانية غير القتال ممكن تكون ممتعة لما يبقى سيد للوحوش، فبتقول له انه هيقود برضه عدد كبير من المجن والبشر. وبيودعها ريمورو بعدها وبيرجع للمنزل، لكن مليم بتوقفه وبتقول له انه مش هيمشي من هنا غير لما يقول لها ايه الممتع اكتر من انه يكون سيد الوحوش، وبتفضل تتحايل عليه وهي متضايقه. فبتطلب منه يقول لها ايه اللي بيعمله وبيفرحه ويخليها تنضم ليه، وبتطلب منه كمان انه ياخدها لقريته. فبيوافق ريمورو بس بشرط واحد وهو معاملته كسيد قدام اهل بلدته، فبتوافق بشرط انه يعملها بكل احترام هي كمان. وساعتها بيتفقوا انهم يكونوا اصدقاء، وبياخدها للبلده وبيطلب منها ما تسببش اي مشاكل. وبيروحوا للقريه وبيعرف ريمورو الجميع على مليم وانها سيده وحوش، فبينصدموا جدا ساعتها، بس لما بيعرفوا ان مليم حليفه ليهم بيفرحوا جدا بالخبر. وبيتفاجئ ريمورو ان مليم مشهوره للدرجه دي، بس بتعرف مليم الجميع انها تعيش معاهم هنا من النهارده، فبينصدم ريمورو جدا بس بيفرح الكل بالخبر ده. فريمورو ساعتها بيتقبل الموقف وخلاص، وبيستمر الفرح والسعاده في القريه لفتره بسبب الخبر ده. وفي الوقت ده بيوصل اخبار مملكه ريمورو لمملكه البشر، وبيتكلم الكونت مع رئيس نقابه المغامرين عن الدوله دي وازاي اتطورت فجاه كده وبقت دوله للوحوش. والاغرب كمان ان قائد الدوله دي هو سلايم، وبيسال رئيس النقابه الدول عن اللي المفروض يعملوه مع الدوله الجديده دي، هل يعادوها ولا يكونوا اصدقاء ليها. بس طبعا لازم ناخد في الحسبان ان السلايم ده مسالم جدا ومفيش اي خطر منه على البلاد، فبيقرروا انهم لازم يقابلوا ريمورو الاول وبعد كده يقرروا موقفهم منه. وفي الوقت ده بينطلق رئيس النقابه مع اصدقائنا المغامرين ايرين وفريقها، وبنروح لبلده ريمورو المليانه بالسلام، وبيبقى الجميع مستمتع جدا بكل اللي بيحصل. وبنشوفه وهو في مختبر فيستا وبيكون طور له بلوره الاتصال السحريه، فبيساله فيستا لو كان جرب البلوره دي، فبيرد عليه انه فعلا جربها واتصل بملك الاقزام وبلغه ان ريمورو اهتم بامر سيده الوحوش مليم وبقت تبعهم خلاص في الحلف. وبيفحصوا بعد كده جرعات الشفاء الجديده اللي عملوها، وبنعرف انها مكونه بنسبه 99% من تركيبه مستخرجه من اعشاب الهيبوكتي، وبتبقى دي اعلى درجه علاج قدروا يوصلوا لها. فبيمدح الجميع فيستا على مجهوده الرائع، وبيقترح ريمورو بعد كده انهم يبيعوا الجرعات دي عشان تبقى مصدر دخل قيم للبلده. فبيفكر معاه كايجن وبيقول له ان الجرعه دي ممتازه فمش لازم يهدروها في الاستعمال اليومي ليهم لان ده اهدار لقيمتها. وبيوافق فيستا على كلامه، وبيقترح على ريمورو التفاوض مع ملك الاقزام على صنع الجرعات منخفضه الرتبه هنا في البلده، بما ان المصدر الرئيسي ليها هو مملكه الاقزام. فبيوافق الجميع على الفكره، وبيطلع ريمورو عشان يتفقد باقي احوال البلده. فبيتفاجئ بوجود انفجارات رهيبه في وسط البلده، واول ما بيوصل بيلاقي جميع السكان ملمومين في مكان واحد. فبيبلغ سوي ريمورو ان في ضيف جديد وصل للبلده وميليم بتتفقد الوضع. وفي اللحظه دي بيلاقي ريمورو ان ميليم خلصت على واحد منهم، وبتقول له ان الشخص ده حاول السخريه منهم عشان كده لقنته درس محترم. وبنرجع للحظه اللي بيوصل فيها الاشخاص دول وبيعرفوا نفسهم لملك الغيلان انهم مجموعه من الفرسان التابعين لسيد الوحوش كاريون، وهم يبقوا مجموعه ناب الفهد الاسود فوبيو، وبيبقوا عاوزين يحكموا البلد دي وتبقى خاضعه عليهم. وبيضرب قائدهم ملك الغيلان وبيصيبه بشده لما بيعترض على كلامه، وطبعا ساعتها بتظهر ميليم فبيترعب منها القائد جدا، بس بتضربه بكل قوه وبيحاول يصد هجومها بس من غير فايده. وبنرجع للحاضر بعد ما حكت ميليم لريمورو كل اللي حصل، فبيقول لها احنا مش اتفقنا على عدم التسبب في اي مشاكل في المملكه من غير اذني؟ فبتقول له ايوه بس دي مساله مختلفه. فبيرد عليها انها دفعت عن ملك الغيلان عشان كده هيسامحها المره
المرة دي، وبيقرر يعاقبها بعدم تناول الطعام النهاردة، فبتعيط بشدة وبتقوله ان ده قاسي، وبتروح تضرب القائد تاني وبتقول دي غلطته عشان عصبني، وبتبقى لسه هتضربه فبيوقفها ريمورو بسرعة وبيديها الطعام عشان تهدى. وبيدخل الجميع لقاعة الاجتماع وبيسألهم ريمورو عن سبب زيارتهم ليه، فبيستحقر القائد ريمورو بما انه سلايم، فبيرد عليه ريمورو انه شايفه اضعف منه بس هو اقوى منه بمراحل، وبيقول له انهم لو فضلوا على الحال ده هيبقى في عداوة بين بلدته وسيد الوحوش كاريون. فبيستهزئ القائد بكلامه من تاني، فبيرد عليه ريمورو انهم لو استمروا على الوضع ده مش هيبقى في حل غير اعلان الحرب على قوات سيد الوحوش كاريون. فبيلم القائد نفسه وبيقول له انهم جم هنا باوامر من كاريون عشان يدوروا على ماجن قوي يخدمه. فبيفهم ريمورو ان مش ميلين بس اللي كانت بتتابع المعركة، لا ده كمان باقي اسياد الوحوش. وبتتضايق ميلين جدا في اللحظة دي عشان كاريون ما سمعش كلامها واتدخل في التحري عن ريمورو. وبعد ما ريمورو بيفهم الوضع بيطلب منهم الانصراف، فبيستغرب الاصدقاء وبيقول لهم ريمورو انه ما ينفعش يقتلهم عشان كده هيسيبهم يمشوا. وبيقول للقائد واللي معاه ان لو كاريون عايز يتكلم معاه يقدر يتصل بيهم ويحددوا ميعاد في اي وقت. وفعلا بيمشي القائد واللي معاه والغضب مسيطر عليهم. وبيسأل ريمورو ميلين بعد كده عن سيد الوحوش كاريون، فبترفض ميلين في البداية، بس بعد اصرار ريمورو بتحكي لهم كل اللي محتاجينه عن اسياد الوحوش كلايمان وكاريون وفري. فبيفهموا ساعتها انهم بقوا مستهدفين من قبل اسياد الوحوش وبيقرروا انهم يستشيروا تريني عشان تنصحهم. وبينتقل بينا المشهد لإحدى الدول المحيطة بالغابة العظيمة مملكة فالموث، وبنعرف إن الدولة دي بعتت جيش عشان يقتلوا سيد الوحوش أورك الكارثة، وبيقودهم راجل اسمه يومو. وبيوصل في الوقت ده يومو وفريقه لحدود بلدة ريمورو، وبيظهر لهم فجأة أصدقائنا المغامرين فريق إيرين وهم بيهربوا من وحش عنكبوت فارس عملاق. فبيتدخل فريق يومو للقضاء على الوحش، وبيتقدم يومو للهجوم، وبيظهر جوبتا وفرسان الغيلان وبيتعرفوا على فريق إيرين، وبيهاجم جوبتا الوحش بسرعة وبيقضي عليه في ثواني. فبيندهش يومو ورئيس نقابة المغامرين من قوة جوبتا، وبياخد جوبتا العنكبوت معاه للبلدة عشان يتناولوه على العشاء. وبياخد جوبتا كل المغامرين دول معاه لمقابلة ريمورو، وبيعرفهم ريمورو بنفسه وبدولته، وبيسألهم ريمورو لو جه رجال من مملكة بروموند وفالموث عشان يتحققوا من أمر بلدتهم. وبيتعالى يومو على ريمورو كالعادة بما إنه شايفه سلايم عادي، وبيسأل جميع الوحوش عن سبب طاعتهم لمجرد سلايم، فبتضربه بشدة وبيغمى عليه، وبيعالجوا ريمورو بعد كده بجرعة الشفاء. وبيقرر ريمورو يعرض على ممثلي الدولتين انه يعمل معاهم تحالف بما انهم دول بشريه، وبيعرفهم انهم عملوا تحالف مع دوله الاقزام. فبيندهش الممثلين وبيقول لهم انه هيوفر لهم التنقل بامان للتجاره عن طريق دولته. فبيسالوا رئيس المغامرين لو فعلا دوله الاقزام بتعترف بدوله الوحوش كدوله شرعيه. فبيدخل الوزير فيستا في اللحظه دي وبيأكد لهم كلام ريمورو. فبيوافق رئيس النقابه على عمل معاهده تحالف مع بلده الوحوش، وبيسال ريمورو يومو ان كان عايز هو كمان يبرم عقد للمعاهده معاهم. فبيسألوا يومو هو يقصد ايه بالظبط، فبيرد عليه ريمورو ان دولة فالموث استأجرت المجموعة دي بالمال عشان كده ممكن يتعاملوا معاهم برضو بالمال، وبكده يخليهم هم الأبطال اللي هزموا ملك الأورك الكارثة. فبيفكر يومو شوية في الموضوع وبيقرر بعدها الوثوق في ريمورو وبيوافق على اتفاقه، وكمان بيبقى تابع ليه. وبكده بيبدأ يومو ورجاله بالتدرب تحت قيادة هاكورو عشان يبقوا الأبطال اللي هزموا ملك الأورك الكارثة. وبينتقل بينا المشهد بعد كده لسيد الوحوش كلايمان وهو بيتكلم مع المساعدة بتاعته عن اللي هيعملوه مع ريمورو بعد ما انضمت ليهم ميلين، وبتعرفوا المساعدة ان سيدة الوحوش فري مش مهتمة خالص باللي بيحصل في الغابة العظيمة، وانها دلوقتي قلقانة من حاجة اخطر بكتير وهو ان كاربيدس هيصحى قريب. فبينصدم سيد الوحوش هو كمان لما بيعرف ان كاربيدس هيصحى قريب، وبنعرف انه وحش قوي ومخيف جدا. فبيطلب من مساعدته تير مهمة خطيرة تانية وهي التوجه لريمورو وحل المشكلة بس من غير ما تلجأ للعنف على قد ما تقدر، وبعد كده تبحث بسرعة عن موقع ختم الوحش العظيم ده وازاي يقدروا يروضوه لو ينفع. وبتنطلق تير بسرعة لإتمام المهمة. وبنروح لفريق فرسان الفهد الأسود وبيبقى قائدهم لسه متعصب جدا من ريمورو، فبيهون عليه أصدقائه وبيقولوا له إنهم ما يقدروش يعملوا أي حاجة طول ما سيدة الوحوش ميليم هناك، حتى سيدهم كاريون ما يقدرش يعمل أي حاجة في وجودها. بس القائد ما بيقبلش الكلام ده وبيقرر إنه لازم ينتقم قبل ما يرجع. فبيحاول أصدقائه يفهمون إن الانتقام يعتبر صعب أو مستحيل حتى بوضعهم الحالي. وفي الوقت ده بيجي لهم واحد من المجن الأشرار وبيعرف نفسه ليهم وان اسمه فوتمان، وبيقول لهم انه عضو في حلف المهرجين المعتدل وبيطلق عليه المهرج الإيمائي الغاضب. وبتظهر معاه تير وبتقول لهم انهم ما يلاقوش منهم خالص لانهم مش اعداء، بالعكس
دول هيساعدوهم على الانتقام. فبيحاول صديق القائد انه يحذره من الاشخاص دول، بس فوبيو ما بيسمعش كلامه وبينساق ورا كلام الاشرار، وبيقولوا له انه لو عايز يبقى قوي لازم يستخرج قوة كاربيدس عشان يتحول لسيد وحوش هو كمان. فبيقرر فوبيو انه يتحول لسيد وحوش عشان يبقى ليه نفع اكبر لسيده كاريون، وبيقبل بعرضهم. وبعد كده بيودع اصدقائه للانطلاق مع الاتنين المهرجين في المهمة الجديدة. وبعد فترة من الوقت بيوصل فوبيو والاتنين المهرجين لمكان الوحش الاخطر في العالم كاربيدس، وبيستعد فوبيو لتحرير الختم واخضاع الوحش. وبيفهم المهرجين فوبيو ان الطريقة الوحيدة لاخضاع الوحش هي السماح ليه بالاندماج معاه في جسده عشان يبقوا هما الاتنين كيان واحد. فبينصدم فوبيو من الموضوع لانه خطير جدا، وبيعرفوا انه لازم يحرره هو والا الوحش هيحرر نفسه وساعتها كلهم هيبقوا في خطر كبير. فبيفكر فوبيو في الوضع الحالي وبيقرر انه لازم يسيطر على قوة الوحش بنفسه قبل ما يتحرر. وبيدخل فعلا الكهف للسيطرة على الوحش، وبيبقى الحقد من الانتقام مليه. وبنعرف بعد كده ان الاتنين المهرجين كانوا بيضحكوا عليه وخدعوه عشان ينفذوا خطتهم زي ما طلب السيد كلايمان من تير. وفي الصباح التالي بينتقل بينا المشهد لبلدة ريمورو، وبتظهر في اللحظة دي حورية غابة جديدة وبتعرف عن نفسها واسمها ترايا، وهي اخت تريني الصغيرة. فبيسألها ريمورو عن هالتها الغريبة دي، فبتقول لهم ان في موضوع طارئ لازم تكلمهم فيه، وان في كارثة كبيرة قربت، وان في وحش خطير جدا تم تحريره وهو من فئة الكارثة واسمه كاربيدس. وبتفهمهم ان قوة الوحش ده مكافأة لقوة اسياد الوحوش، وبتعرفهم ان جميع حوريات الغابة ومعاهم تريني انطلقوا لعرقلة تقدم الوحش ده، بس اكيد هم مش ند لقوته، وكمان الوحش متوجه للبلدة هنا. فبينصدم ريمورو من كلامها وبيدخلوا لقاعة المؤتمرات عشان تحكي لهم كل حاجة بالتفصيل. وبيعرفوا ان الوحش ده يبقى ابن التنين العظيم تنين العاصفة، وانه اتولد من غيمة من جزيئات في الدورة السحرية. فبيستنتج ريمورو في اللحظة دي ان هو وكاربيدس اخوات تقريبا، وانه جاي هنا عشان يستهدفه. وبيبدأوا كلهم يفكروا في حل للمشكلة دي، فبتقترح مليم عليهم انها تحل المشكلة بنفسها، بس الجميع بيرفضوا وبيقولوا لها انهم مش لازم يخلوها تحل كل مشاكلهم بنفسها لانها صديقتهم، وانهم لازم يحموا بلادهم بنفسهم. فبتحزن مليم جدا، وبيبقى ريمورو متوتر هو كمان، بس بيضطر انه يوافق على كلامهم. وبيأمر الجميع بالاستعداد للمواجهة القادمة لهزيمة كاربيدس. وبيقعد ريمورو بعد كده مع رئيس النقابة والاصدقاء المغامرين، وبيقول لهم على سره، وهو انه من عالم تاني وجه للعالم ده بعد ما مات في العالم بتاعه. وكمان بيحكي لهم كل حكايته من البداية وعن وعده مع شيزو وهو القضاء على سيد الوحوش ليون. وبنشوف بعد كده الوحش الخطير وهو متوجه مع جيشه لمدينة ريمورو مباشرة، وبيتأكد ريمورو وقتها ان الوحش جاي للبلدة فعلا عشانه. وبنشوف جميع قوات ريمورو مستعدين للمعركة، وكمان بيجي ملك الأقزام مع التعزيزات عشان يساعدهم في المواجهة القادمة. وبيستمر الأصدقاء في التقدم والقتال مع القروش الطائرة لجيش الوحش الخطير، وبينجحوا في القضاء على أول 2 منهم، وبيبقى الوضع ماشي بطريقة ممتازة. وبتطلب مليم من ريمورو المشاركة في القتال هي كمان، فبيقول لها إنه أمرها بالبقاء في البلدة، فبترد عليه إنها جت هنا عشان تتفرج على الأقل، لأن البقاء في المملكة ممل جدا. وبنلاقي سوي بيتألق باستخدام مهاراته الفريدة، وبيسيطر على أحد القروش الطائرة وبيخليه يخلص على بقية القروش. وبيستمروا كلهم في القتال لغاية ما بيقضوا على جميع القروش الطائرة. وبيفضل بعد كده وحش الكاربيدس لوحده، وبيتوجه جميع الأصدقاء للقضاء عليه. وريمورو ساعتها بيسأل النظام عن طريقة مناسبة للقضاء على الوحش ده، بس للأسف النظام ما بيعرفش إجابة للسؤال ده، وبيهجم الوحش عليهم بعد كده بقوة التحكم في حراشفه القاسية. بس بيستمروا كلهم في المقاومة، وبينطلق رانجا وسوي وشيون للقضاء على الوحش، بس بيوقفهم ريمورو في اللحظة دي وبيقول لهم إن اللي بيعملوه ده مجرد غباء ملوش أي لازمة. وبيقرر يتصدى للوحش بنفسه، وبيستخدم ريمورو مهارة الشراهة في افتراس كل الحراشف الصلبة دي بكل بساطة. وبيطلب من الأصدقاء التراجع وإنه هيقدر يحل الوضع ده لوحده، وبيطمنهم عليه. فبينفذ الأصدقاء أوامر ريمورو، وبينطلقوا بعد كده للقتال مع الوحش بكل قوته. وبيستمر القتال مع الوحش لفترة طويلة من غير أي فايدة، بس فجأة بيسمع ريمورو الوحش بيقول اسم ميلين بغضب، وبيبقى عاوز يقتلها. فبيفهم ريمورو ساعتها إن الغضب الشديد اللي عند الوحش ده مش عليه هو، لا ده طلع على ميليم، يعني المعركة دي أصلا المفروض بتاعت ميليم. فبيقرر إنه يخلي ميليم تساعدهم في القتال، وبيصحيها بسرعة من النوم لأنها نامت من الملل. فبتستخدم ميليم عينيها لتقييم الوحش، وبتكتشف ان الوحش مسيطر على جسد فوبيو. وبتتحمس ميليم جدا لما بتعرف انه مسموح ليها دلوقتي بالقتال، فبتستعد وبتنطلق بسرعة. وبيطلب ريمورو من ميليم انها ما تقتلش فوبيو وانها تساعده في التحرر من الوحش الخطير ده. فبتبدأ المعركة، وبتستخدم ميليم مهاراتها وبتقضي على الوحش بكل سهولة. وبسرعة بيلحق ريمورو فوبيو قبل ما يقع على الارض بعد ما اتحرر من الوحش.
وبيستخدم عليه بعدها جرعات الشفاء عشان يرجعه لطبيعته، وبيستأصل منه النواة السحرية الكربيدس. وبيشكر ريمورو قائد فرسان مملكة الأقزام القائد دورف على مساعدتهم في المهمة الخطيرة دي. وبيفوق بعد كده فوبيو وبيبقى مش عارف ايه اللي حصل بالظبط، وبيقول لهم اسف جدا اول ما بيفتكر اللي حصل. فبتيجي تريني واختها في الوقت ده وبيسالوه ازاي قدر يلاقي ختم كاربيدس، فبيشرح لهم فوبيو كل اللي حصل. فبيفهم الاصدقاء في الوقت ده ان عدوهم الاساسي دلوقتي هو مجموعه اسمها حلف المهرجين المعتدل، بس بتنبههم مليم ان كلايمان هو اللي ممكن يكون السبب ورا كل اللي بيحصل ده. فبيقول لهم فوبيو ايا كان مين اللي خطط لكل ده هو برضه اللي لازم يتحمل المسؤوليه، وبيفهمهم ان سيد الوحوش كاريون ملهوش اي علاقه بكل ده. فبيسامحوا ريمورو وبيقول له يخلي باله في المره الجايه عشان ما ينخدعش تاني، وبيسمح له بالذهاب. فبيستغرب فوبيو وبيجي كاريون في اللحظه دي، وبنلاقي ان مليم عارفه بوجوده من البدايه. وبيعرف كاريون نفسه بعد كده لريمورو وبيساله لو هو السيد اللي قتل جيلمود، فبيرد عليه ريمورو ايوه، وبيساله لو بيفكر في الانتقام ليه. فبيرفض كاريون وبيأمر فوبيو بالنهوض وبيضربه بشده تأديبا ليه. وبيطلب من ريمورو بعد كده انه يسامح تابعه، وبيقول له انه مدين ليه دايما بما انه انقذ تابعه، ولو احتاج اي حاجة هو هيكون موجود دايما لمساعدته. فبيقترح عليه ريمورو انه يدخل معاه في الحلف بتاعهم، فبيوافق كاريون على طول، وبيعلن نفسه سيد وحوش مملكة الحيوان كاريون بانه من النهاردة هيبقى جزء من الحلف بتاعهم، وبيقسم على كلامه كمان. وبياخد كاريون فوبيو وبيودع ريمورو وبيرجع تاني لمملكته. وبكده بتنتهي المهمة الخطيرة. وفي المساء بيرجع الجميع للبلدة وبيشوفوا الموارد اللي جمعوها من جسد الوحوش، وبيقطعوا جسد أسماك القرش عشان تبقى طعام للعشاء. وبيجمع كايجن الحراشف عشان يستخدمها في صنع الدروع والأسلحة. وبيستمر الجميع في الاحتفال بالنصر المدهش ده، وبينعموا كلهم بالسلام لفترة من الوقت. وبتودع مليم بعد كده الجميع وبتعرفهم انها تمشي لفترة من الوقت عشان ترجع لشغلها، وبتطمنهم انها تتكلم مع كل سادة الوحوش وتوصيهم بعدم التعرض لبلدتهم تاني ابدا. وبالليل بيحلم ريمورو بشيزو وهي بتقوله انه لازم ينقذ مجموعة من الاطفال، وبتطلب منه يروح للعاصمة الملكية بسرعة عشان يساعدهم. فبيستيقظ ريمورو على طول وهو حاسس ان الموضوع مش مجرد حلم عادي. وفي الصباح بيفكر ريمورو في اللي حصل وبيسأل نفسه هل دي رسالة حقيقية من شيزو، وبيفتكر حكايتها لما كانت معلمة للأطفال في الأكاديمية، والأطفال دول كمان من عالم تاني زي ريمورو وشيزو بالظبط. فبيقرر ريمورو ساعتها انه يسافر لعاصمة انجراشيا عشان يشوف الاطفال دول، وبيبلغ الجميع بقراره وبيبقوا قلقانين عليه، بس بيطمنهم رانجا انه هيرافقه وهيحميه بحياته لو لزم الامر. وبيطلب ريمورو منهم يحافظوا على البلد على قد ما يقدروا، وبيقول لهم وداع مؤقت، وبينطلق في رحلته الجديدة. وبعد فترة من السفر بيوصل ريمورو للعاصمة وبيتصدم طبعا من عدد الناس الضخم هناك، وبيفضل يدور في كل مكان عن المدرسة. وفي اثناء تجوله بينبهر بالتطور الرهيب في المدينة، وبيروح عشان يقابل رئيس النقابة الحرة، وبتاخده المساعدة لغرفة الانتظار لحد ما يجي الرئيس. وفي الوقت ده بيدخل عليه الرئيس يوكي وبيبان عليه انه انسان طبيعي جدا، بيرحب بريمورو وبيعرفه بنفسه. بس فجأة بيحس يوكي بحاجة غريبة في ريمورو، وبيسأله ريمورو عن نفسه وبيعرفه انه قائد اتحاد جورا تيمبست. لكن يوكي بيركز على القناع اللي مع ريمورو وبيسأله هو ده قناع شيزو، فبيرد ريمورو ايوه، وده جزء من قدراتي كسلايم، بقدر اقلد اشكال الكائنات اللي باكلها. وساعتها يوكي بيتفاجئ من رده وبيهجم على ريمورو بسرعة خارقة، لكن ريمورو بيصد الهجوم بكل بساطة وبيحاول يهديه، وبيفاجئه بكلمة من عالمهم الأصلي اليابان. فبيهدى يوكي وبيفهم الحقيقة، وهي إن ريمورو مش تهديد، ده زيه تماما. وبيعرف ريمورو إن يوكي هو كمان من اليابان، وبيسأله أنت جاي تدور على طريقة ترجع بيها لعالمنا؟ فبيرد ريمورو لأ، مش ده الهدف، بس هل في فعلا طريقة نرجع بيها؟ فبيبان على يوكي الحزن وبيقول له ان مفيش طريقة حاليا. وبيعرف يوكي ان سبب زيارة ريمورو هو الاطفال اللي كانت بتعتني بيهم شيزو، فبيوافق على طول طالما دي رغبة شيزو. وبياخد ريمورو للاكاديمية وبيعينه كمعلم للطلاب، وبيسألوا ريمورو الاطفال دول جم هنا ازاي؟ فبيرد يوكي ان تم استدعائهم من عدة دول في العالم الحقيقي، وانهم كانوا ضمن تجارب فاشلة لاستدعاء ابطال خارقين، وبعد كده اتبنتهم شيزو وكرست حياتها عشان تنقذهم. وبيدخل ريمورو الفصل الاول مرة وبيحيي الطلاب وبيعرفهم بنفسه، لكن فجأة الطلاب بيهجموا عليه من غير اي مقدمات، بس ريمورو بيتفادى هجومهم بكل سهولة. وبيستعد ريمورو لبدء الحصة الدراسية وبياخد حضور الطلاب، وبنعرف اول طالب وهو كينيا ميساكي، والتاني ريوتا سيكيغاتشي، وكمان جيل جيبسون واليس روندو وكلوي اوبل، بس ما بيردش عليه اي واحد منهم وبيتجاهلوه. فبيستدعي رانج عشان يخوفهم وبينادي عليهم من تاني، فبيردوا كلهم على طول.
طول. ولسه كينيا بيقول له انت بتهددنا بالكلب العملاق ده يعني؟ فبيتفاجئ ان رانجا لطيف وبيحب يلعب معاه، وبيعرف ريمورو نفسه ليهم وانه معلمهم الجديد من النهارده. وبيفكر ريمورو في طريقه عشان يكسب ثقتهم بعد ما تخلى عنهم الجميع، وبياخدهم لساحه الاكاديميه عشان يلعبوا لعبه ممتعه للتفريغ عن غضبهم، واللعبه هي مواجهه فرديه بينهم وبين ريمورو. فبيتحمس الاولاد وبيقولوا له لو ما استخدمتش رانجا مش هنحتاج 10 دقايق عشان نهزمك. فبيخلي ريمورو ريوتا هو الحكم، وبيبدا اول قتال مع كينيا، وبيختار كينيا السلاح المناسب ليه، وبيقول له ريمورو لو خسرت القتال قدامي لازم تظهر لي بعض الاحترام. وبيبدا القتال، وبيتفادى ريمورو كل هجمات كينيا بكل سهوله، وبيفضل على الحال ده لغايه ما بيتعب كينيا، وبينتهي الوقت بعدها بفوز ريمورو. وبيجي بعدها دور كلوي واللي بتكون من محبي القصص المصوره، وبيبدا النزال، وبيتفاجئ ريمورو بقدره كلوي على استخدام سحر الماء، وبتبقى خلاص محاصره ريمورو في سجن مائي وعايزه تصيبه بانصال الماء، بس طبعا ما بيستسلمش ريمورو وبيخرج من سحرها بكل سهوله وبيفوز عليها. وبيروح بعدها عشان يمدحها بسبب مهاراتها المذهله، وبتبكي كلوي من الفرح. وبيجي بعد كده دور جيل وبيهجم بهجوم الرصاص السحري المدهش، بس بيمتص ريمورو بكل سهوله فبيندهش جيل، وبكده بيفوز عليه ريمورو. وبنشوف ريوتا هو كمان، واللي بيبقى مرعب فعلا بسبب قوته المهولة، بس بيخسر برضه قدام ريمورو كالعادة. وطبعا نفس الكلام على أليس. وبيكتشف ريمورو بعدها ان الطاقة في أجسامهم نقصت بكمية كبيرة، وبيفكر في طريقة عشان يعمل تحكم لقوتهم، وهي عن طريق عزل الطاقة عنهم. بس النظام بيقوله ان الطاقة انصهرت مع أرواحهم ومحدش يقدر يعزلها عنهم، فبيقول انه ما عندوش وقت كبير عشان يلاقي طريقة تانية. فبيقول للأطفال بعد كده انهم شافوا قد ايه هو قوي، وبيقسم ساعتها عشان شيزو انه هينقذهم من اي خطر يقابلهم. فبيندهش جميع الاطفال اول ما بيشوفوا القناع، وبيقول لهم ريمورو ان شيزو لما ائتمنته على القناع كانت ائتمنته عليهم هم كمان. فبيقرر الاطفال ساعتها انهم يثقوا فيه، وبيوعدهم ريمورو انه مش هيخذلهم ابدا. وفي المساء بيستخدم ريمورو بوابة الانتقال الآني زي ما علمه فيوستا عشان يزور تريني، وبيفكر ريمورو في جعل ارواح عالية الرتبة تسكن في اجساد الاطفال دول زي ما افريت سكن جوه شيزو، وبكده هيقدروا يتحكموا في قوتهم بنسبة كبيرة. وفعلا بيقابل ريمورو تريني وبيسألها عن المكان اللي ممكن يلاقي فيه أرواح عالية الرتبة، فبترشده المكان اسمه مسكن الأرواح واللي بتحكمه ملكة الأرواح، وبتقوله إن في مداخل عديدة للمكان ده، بس المدخل اللي هي تعرفه اختفى من زمان للأسف. فبيفكر ريمورو طول اليوم في طريقة يوصل بيها لملكة الأرواح، بس بينام بالليل وبيحلم بشيزو وبيطمنها إنه هيهتم بالموضوع كله بنفسه. وبتعدي الشهور بعد كده، بس للأسف ما بيلاقيش ريمورو أي حل، وبيروح في نزهة بعدها مع الأطفال وبيقول لهم إنهم لازم يتمرنوا على تمارينهم القتالية، وبيقرر إنه يكافئهم بكتب من النسخ الأخيرة من حكايات المانجا لو اتدربوا كويس. فبيطير الأطفال من الفرح وبيتنافسوا على مين اللي هيتدرب الأول عشان يقرأ الكتاب. وبيقاتل ريمورو الأطفال بس بيفوز عليهم من تاني بكل سهولة، وبيزعلوا لأنهم كده مش هيقروا المانجا. بس فجأة بيحس ريمورو ورانجا بطاقة شريرة بتقرب منهم فوق، وبيكتشف ريمورو عن طريق النظام إن اللي قدامه ده بيكون تنين سما، وفعلا بيتفاجئ التنين متوجه بكل قوته للهجوم على المملكة. فبيقرر ريمورو إنه يروح بسرعة وراه عشان يقبض على التنين قبل ما يأذي الناس، وبيطلب من رانجا يفضل مع الأولاد ويحميهم. وبيبقى الأولاد متوترين جدا وقلقانين على ريمورو، وبيقولوا له إنه مش هيقدر يهزم التنين لأنه خطير جدا. فبيطمنهم ريمورو وبينطلق بسرعة. وفي الوقت ده بنلاقي جميع فرسان المملكة بيقتلوا التنين بكل قوتهم، بس ولا هجوم من هجومهم بيأثر عليه. وفي اللحظة اللي هيقضي فيها التنين على الجميع بيظهر ريمورو في اللحظة الأخيرة وبيصد الهجوم بكل سهولة، وبيستخدم قوته في التهام التنين، وبكده بينقذ المملكة. وبيفتكر الجميع إن البطل هو اللي أنقذ البلدة. وفي المساء يوكي بيبلغ ريمورو إن في تاجر اسمه ميولماير دعاه للعشاء، وكمان سمح بذهاب الأطفال معاه. فبيسألوا ريمورو عن سبب الدعوة، فبيرد عليه إن سبب الدعوة هو إنه محارب غامض أنقذ حياته النهاردة، وأكيد الكل عارف إن ريمورو هو اللي أنقذهم من التنين. فبيسألوا ريمورو لو التاجر ده جدير بالثقة، فبيقول له أيوة، ده حاصل على شهادة التاجر الرسمية الصادرة من مملكة بروموند واتحاد الأحرار. وفي المساء بيروح ريمورو والأطفال للدعوة، وبيستمتع الأطفال جدا بالطعام. وبنشوف التاجر قاعد مع ريمورو وبيشكره على إنقاذه، فبيتكلم مع ريمورو عن الحياة الاقتصادية والتجارة، وبيحكي له عن بلدته، وبيقترح عليه ريمورو يزوره في البلدة. فبيوافق الجميع على الزيارة وإن يكون بينهم تجارة مشتركة. وبيقتنع التاجر إن ساعتها هيكون في ربح متبادل، وبيودع ريمورو التاجر بعدها عشان يرجعوا للمنزل. وبيعرف ريمورو بعد كده إن زوجة التاجر تعرف معلومات عن مسكن الأرواح وسيدة الأرواح، فبيسألها لو تعرف حاجة وإزاي يقدر يوصل لها، وبيعرف منها المكان وإزاي يروح عن طريق مكافأة مالية سخية.
وبيطلع ان المكان في حديقة أولج الطبيعية في الجزء الشمالي من دولة حدودية اسمها جمهورية أولجراشيا. وفعلا بينطلق ريمورو مع الأطفال اللي هناك وبيوصلوا أخيرا للغابة، وبيوصلوا فعلا لمسكن الأرواح وبيبقوا قدام البوابة. فبيسأل الأولاد إن كانوا مستعدين للمغامرة وبيعرفهم المخاطر اللي ممكن يواجهوها في الداخل. فبيتشجع الأطفال وبيدخلوا مع ريمورو لمسكن الأرواح. وفي الطريق للداخل بيندهش الجميع من المنظر المبهر للمدخل، وبيحس ريمورو بوجود فخاخ لتشتيت مسارهم. بس بيتفاجئ الجميع بمجموعة من الأرواح بتكلمهم وبتحاول تخوفهم. فبيسأل ريمورو الأرواح دي لو هي بتسكن هنا، وبيطلب منها تقدمه لبعض الأرواح العليا. فبتضحك عليه الأرواح وبتقول لهم إنها تدلهم على الطريق بس بشرط، وبتوجههم لمسار غريب بيظهر فجأة قدامهم. فبيضطر ريمورو والأطفال التقدم في المسار ده، وبيظهر قدامهم فجأة مقاتل آلي، وبيبقى الاختبار هو هزيمة الآلي ده. فبيتحمس ريمورو للقتال وبيطلب من رانجا حماية الأطفال، وبيبدأ القتال بين الآلي وريمورو. وبيتفادى ريمورو كل هجماته بسهولة، وبيهجم عليه باللهب الأسود وبيقضي عليه على طول. فبتنصدم الأرواح من اللي حصل، وبيفوز ريمورو بالاختبار. وبيكتشف ريمورو بعد كده مكان الأرواح، وبيطلب منها تظهر نفسها بسرعة وإلا هيقضي عليها هي كمان. فبتظهر على طول من الخوف، وبتبقى جنية صغيرة وبتعرفهم بنفسها وإنها واحدة من أساتذة الوحوش العشرة العظماء واسمها راميريس. فريمورو مش بيصدقها في الأول، لكنها بتحكي له التفاصيل عن قوتها بعد كده، وبيقول لها إنه يعرف مليم وإنها صديقته. فبتسأله إن كان هو السلايم اللي بقى قائد للغابة العظيمة، فبيقول لها أيوة. وبيكتشف الأطفال لأول مرة إن معلمهم سلايم، وبيبقوا مبسوطين ومندهشين من قوته رغم كونه سلايم. وبيحكي ريمورو للجنية حكاية الأولاد، وإنه عايز ينقذ حياتهم عن طريق الأرواح العليا اللي هيتعاقدوا معاها. فبنلاحظ إن الجنية دي أصلا طيبة وبتوافق على مساعدتهم في مهمتهم، وبينطلقوا مع بعض لمقابلة الأرواح العليا، وبيكملوا طريقهم لغاية ما بيوصلوا للجزء الأعمق من متاهة مسكن الأرواح. فريمورو بيسأل الجنية لو في أرواح عليا هنا، فبتقول له أيوة، بس لازم يستجيبوا للنداء لأن كل واحدة منهم ليها إرادتها الخاصة. بس لو ما جوش ممكن تعزل جزء من طاقتك وتكون روح عليا جديدة. وبيجي الوقت اللي هيستدعوا فيه الأرواح، فبيسأل ريمورو الجنية يعملوا إيه عشان يستدعوها. فبتقول لهم يندهوا عليها بإنهم يقولوا النجدة أو يلا نلعب، ولو في أي أرواح اهتمت هتطلع، وبكده هينجح الاستدعاء. وبيتوتر الأولاد لحسن مفيش حاجة تستجيب ليهم، بس بيطمنهم ريمورو. وبيبدأ جيل الأول وهو متوتر جدا، فبيطمنوا ريمورو وبينادي عليهم بطريقته الخاصة، وبيبدأ يظهر فعلا تفاعل في اللحظة دي. وبنلاقي إن اللي بيظهر دي أجزاء متساقطة من أرواح تانية. فبيقرر ريمورو استخدام كل الأجزاء دي لصناعة روح عليا جديدة عن طريق مهاراته. وفعلا بتكتمل العملية وبتظهر الروح العليا الجديدة الخاصة بجيل، وبكده بتنتهي المهمة بامتياز. وبيجي بعدها دور أليس وبيحصل معاها نفس الفكرة، فبيستخدم برضو ريمورو مهاراته وبتكتسب هي كمان روح عليا جديدة. وبيجي دور كينيا، بس المرة دي بتظهر له على طول روح عليا من تلقاء نفسها، وبترحب بيهم وبتعرف عن نفسها، وبتبقى هي والجنية معارف. وساعتها بيتفق كينيا مع الروح وبيتم الاتفاق، وبيتم العقد مع ريوتا كمان عن طريق إنشاء روح جديدة. وبنشوف الأعجوبة كلوي واللي بتستدعي أقوى الأرواح هناك، وبيبقى الجميع مندهش ومش فاهم إيه اللي بيحصل. بس بتظهر الروح فجأة وهي روح البطلة القديمة، وبيتم العقد مع كلوي بنجاح، وإن جميع الأطفال بأمان دلوقتي. وبيشكر ريمورو الجنية على مساعدتهم، واللي بتبقى محرجة جدا من شكرهم ليها. وبيرجع بعد كده ريمورو والأولاد وبيقابل يوكي وبيحكي له عن اللي حصل، وبيسأله لو هيمنح الأطفال هويات جديدة ويخليهم أعضاء في الاتحاد. فبيرد عليه إن دي فكرة ممتازة، وهو طبعا هيعمل كده لو الأطفال حبوا ده، بس الأفضل دلوقتي إنهم يدرسوا في الأكاديمية عشان يحددوا مستقبلهم بطريقة أفضل. وبيقعد ريمورو مع نفسه بعد كده وبيسأل شيزو إن كانت راضية دلوقتي عن تحقيق رغبتها. وفي الوقت ده بيبقى في سيد وحوش شرير بيراقب كل اللي بيحصل ده. وبنشوف ريمورو وهو بيودع الأطفال عشان يرجع لبلدته من تاني، وبيبقوا زعلانين جدا. فبيودعهم ريمورو وبيطلب من يوكي يعتني بيهم كويس. فبيفضل الأطفال يبكوا عشان مش عاوزينه يمشي، وبتبقى كلوي أكتر واحدة حزينة فيهم. فبيمنحها ريمورو القناع بتاع شيزو كذكرى منه، وبيدي الجميع بعد كده هدايا وداعهم كمان، وبيوعدهم إنه هيرجع هو ورانجا لزيارتهم من تاني، وإنه هياخدهم للبلدة بتاعته. وبس كده، دي كانت نهاية حكاية ريمورو. أتمنى تكون عجبتكم، وقبل ما تقفل ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك كل الفيديوهات الجديدة. وبس كده، سلام.